عايد. تعرفوا مش خو دحمان، خو سيدي علي. واحد خوه نتيجك. ايه ممكن، كنت وين يسكن علي فودي. Non non. لا قبل la cage اللي قد هذيك تاع سيف الدين. La cage تاع شاقور، la cage تاع شاقور. تاع شاقور، هو شاقور راح له بكري من تما كاع بكري. شاقور لا فرنسا صح oui. براح الله يبارك كيما حكي. عبد الحق. لا خوك عبد القادر ما شاء الله شفالو بكري والله ما شاء الله. لا famille عيسى ثاني كاع ما شاء الله كاع الناس سعدين. نعم. انا شفالو بكري بكري. لا هذا والله ما نشفالك يا خو اقسم بالله بصح عبد القادر. انا صغير، انا 73 l'année تاعي 73. كامل رابح صغير. وانا 70، انا 70 ما انت. عندي خويا احمد نتيجك، انا احمد نتيجك. OK احمد نتيجك ومن بعد واحد. تضحك 70. حسن 69. انا نضحك، انا bien sûr. حسن 68 69 على بالي. لا 65، انا 65 خونا 65. انا زوج سمانات. ايه الله يبارك. في 70. 69 راك تسلك صوفيت. كيما انا ماريو نعرف خوه مراد نتيجي. نعم. خو حامد هذا اللي يشفالو مراد وحامد وفيكوس. فيكوس الله يبارك يا حي. اي والله غير نسيتو كاع يا خو، والله نسيتو. فيكوس. نسيتو كاع بالاسم هذا باكش عندي ما سمعتوش. 21 سنة. فيكوس يا حي. شغل كان بزاف يروح للبلاد. فيكوس كان بزاف يروح للبلاد. شكون شغل طاطوس صافات كي تلاقيتو ثاني يخو شافني عرفني يقرا معانا طاطوس شفالو سيف الدين ثاني. وتلاقيتو. انا عجبني نهار عباك عندنا السنة السادسة درناها 3 fois. حنا دوبلينا 3 خطرات ال sixième كانوا يعطونا les appartements مع الاساتذة. سكنوا في كرات نور الدين. والله كل واحد سكنوا في كرات نور الدين. ونهار باسينا صاحبي كريمو خو طاطوس. باسينا كاع غير هو اللي ما باساش. بعد قال المدير قالوا كيفاه كاع يروحوا لل sixième انا ما نروحش. قالوا عم بالك لوفلا. قالوا عم بالك لوفلا. عندك علاش باساونا؟ عندهم في ال primaire. وراك تكون دوكا سيف الدين؟ أنا في حضرة، أنا مع أولئك الذين مغضوب عليهم، مغضوب عليهم. سيدي يحيى، سيدي يحيى. هو رضي الله عنهم. خايف خفت. والله انا ما اسمع انا من بكري عاش ما كسبت ما خلى. اي والله. انا في اسمع رابح، انا لا حضرته في الجنازة تاعي، لا حضرته. ان شاء الله مازال نهضروا غير الخير. ما كاينش كاين اللي يبكي غير الضحك، غير الضحك. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله احنا فرحانين باللي فهمت، مش مانيش نهضروا على الحزن تاع الحزن، non مانيش قاصد هكذا. هذا باش عادي عادي. الله ان شاء الله كما يقولوا الله يكبرنا على الطاعة. ان شاء الله. ونتمناو لخاوتنا اللي راهم في الغربة كاع ان شاء الله يانس ربي الغربة تاعهم. ان شاء الله يكون معاهم parce que c'est pas facile. قليل اللي يعرف. انا الحمد لله انا بفضل من الله نعرف اش معناتها الغربة. c'est pas facile والله، وتمشي على الحوت. نعم. يكذب عليك غربه تبقى غربه. صح. يكذب عليك غربه تبقى غربه. انا قلت الغربة خدت الموت. وما راكش مع ناسك وما راكش في حومتك وعباك. حنا c'est normal واحد اللي ما راحش l'Europe يشوفها جنة. كي تروح حواس وكي تروح تعيش c'est pas la même chose. كي تروح حواس c'est la belle vie. انا كنت نروح عند الالمان كنت نحس روحي شغل رومينيكي ولا ميلر ولا انت. روح la piscine، روح ندير shopping، نشري الحوايج، ناكل نشرب، نحوس. صح كي تروح تعيش الدراري صاي نسى وصلوا. كي تروح تعيش c'est difficile. اسرع parce que نهار طيح مريض، كي طيح مريض زعما petite grippe ولا l'angine، ما كانش شكون اللي كاريتيك. شكون اللي عندك، شكون اللي يطيب لك حاجة سخونة، شكون اللي يوقف معاك. تبقى وحدك، c'est dur، c'est dur. قد ما تكون صنديد والله غير واعر شوي، يكذب عليك. حنايا في ديورنا كي نمرضوا نحسوا راحتنا محقورين، انت تحوس في الغربة. حنا في بلادنا تمرض تحس روحك توسوس، راح يخلوني نموت وحدي، راح يقسموا الورث، اسمع، تو تقول له ميما الله يرحمها كتحط لي الماكلة، كتجيب لي الدواء، تعطيني الزعتر، واحد ما يقرب بيا هنا. صح. L'Europe ناس مساكن، كاين مساكن الله غالب ما تلوموهمش parce que ما عندهمش l'expérience، ils ont pas d'expérience. عنده l'Europe شغل جنة. علاش؟ ماشي كاع الناس تنجح في اوروبا، في اوروبا ماشي كاع الناس تنجح، هذه اللي ينجحوا، اللي ينجح c'est il sacrifie. Parce que علاش؟ L'Europe دوك الناس تشوف في الهول، تشوف les lumières، les couleurs، الناس تديها يديها الهواء، فاهمني؟ وكاين اللي لا على بالو باللي ماشي بلادو. واحد يطلب بالصحة برك، فاهمني؟ بارك الله فيك. الصحة. زوجة صالحة حكيم، زوجة صالحة، زوجة صالحة. لا انت تخمي على ال money، money مالك، I know نخمي غير على لهنا والصحة، هذا ما كان الحمد لله والله. يا طار مش بيك مغموم، مش بيك هيك نحيتو الكمامة. Confinement، confinement. يدير plexiglas طاهر، دير plexiglas خو. لا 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 ما بغيت مليح. حكيم واش راك حكيم؟ لاباس خويا طاهر، لاباس والله، ça va لاباس والله الحمد لله. قصرة حلوة على بالك، راه تالبو قصرة حلوة صاي مخي حبس. اخويا سلامة سيف الدين والله، ولا بعد حسن، بعد ندخل حسن، بعد ندخل طاهر راهي مفتوحة. صح انتو طاهر من بعد صح ربي. سلام. حكيم كيف احوالك؟ اسمح لي. لاباس الحمد لله والله، très bien très bien. الحمد لله، نعمه نعمه الحمد لله والله، الحمد لله. Ça fait un grand plaisir نقصروا ونضحكوا. نعم bien sûr، un grand plaisir. Des fois نسي نطلع ما نلحقش، ما والو، ما كانش كيما يقول لك. شوف سيف الدين، نعم. انا نعاودها ونقولها ونعاودها à chaque fois نقولها، لو كان نعرف روحي نخدم ويقيموني في البلاد، ياك راني في l'étranger مع مليح، ما يخلصونيش كيما هذاك l'ingénieur ولا الطبيب كيما قلت من قبيل. حنا ما قريناش تو خلاص القراية، ياك ندو حقنا برك واش نقدروا نديروا. انا je suis un béni في الجزائر، ياك، ونقدر ندير امور اللي تعلمتها في الخارج شوية، حاجة بسيطة، un salaire اللي تقدر ما نقولوش حتى هنا ما يعطيولكش، ياك هكا حاكم، مانيش نكذب ولا رابح، يعطوك un salaire ça va، فهمتني، تعيش من شهر لشهر نقول، ياك، ومن بعد انت وقفازتك. شوف مالك هنايا، اسمح لي هنا دقيقة سيف الدين، هنايا اللي يحب يدير دراهم والله يا سيف الدين ما يشبع رقاد، هذه انا نقولها، ياك صحيت. ي travaille travaille travaille، يكذب عليك. خاطر هنا في البنكه اللي يخدم في les offices، ياك حسن، في كيما نقولوا حنايا هاد offices، ياك يخدموا ب 12 ساعة بال 10 سوايع ما يحبسوش. هنايا في l'Europe le travail il est dur dur بزاف، balayeur accéléré accéléré، السباغ الاخر هنا تخدم تخلص على حسب خدمتك خويا. كاين اللي تشيتين، كاين اللي يدخل bien sûr، ما نزكيش، généralement الحمد لله، فهمتني. Mais في الجزائر الله غالب، وين يتخلصوا قبل ما يبدا الخدمة يجي يسبق لك يقول لك يا خو سبقني سبق لي وكان تموت. مالك انا واش نقول لك خويا مالك، اسمعني مليح. كاين حاجة اللي لازم انسان، انا نخمم autrement، انا راني في الجزائر هكذا وخدام chez un petit fonctionnaire chez l'État في la santé، في la santé fonction publique ما تخلصش كاع مليح هكذا، صح، ما تقدرش même pas تعيش وحدك، ما تقدرش. صح، كاين petit secret لازم نقسمو معاكم. Le secret هذا وشنو هو؟ هي القناعة والرضا بما قسمه الله. لازم تقنع باش قسم لك ربي. دوك اللي عايش بمليار، انت مالك عايش بالمليار، انا عايش ب les centimes، نصرفو كيف كيف. انت تصرف في الشهر مليار، انا نصرف 100,000. فكري وراه ان لازم نقتنعوا برك باللي قناعة. خاصك علاش قناعة كنت لا يفنى. قادر تكون سعيد بمليار، قادر تكون سعيد ب100,000. خليني نقول لك، انا خالي يوسف كي جا للجزائر جاب لي ربي صرف واحد 100 مليون في سمانه، البحار، كرا طونوبيل، تحواس، روح للبلاد، روح كذا. موراه انايا ب2 ملايين درت كاع واش دار، ب2 ملايين درت كاع واش دار. تجيري، عرفت كيفاش تجيري. oui القناعة. نتايا درك تقدر تاكل كل دقيقة، تشرب كل دقيقة، تلبس كل دقيقة، تقعد كل دقيقة. كل واحد كيف le mode de vie تاعو. سيف الدين انت كاين مقتنع نتايا. سيف الدين قناعة. بصح اسمح لي نقطعك في هذه. انت واش واحد يخلص، يتفضلك، واحد يخلص 2 ملايين يا واحد يخلص 2 ملايين، وهذاك الانسان قانون تالمو عنده واحد القناعة، عنده واحد الايمان، عنده كلش، عنده الصفات المليحه كاع. الانسان هذاك ماشي غير قانع، فوق اللي قانع يخلص 2 ملايين 2 ملايين. كيفاش نتايا؟ شوف عنده 2 ولاد ولا 3، كيفاش يخلص électricité والماء والغاز والواي والخضره الفاكهة واللحم، هذه ما يلحقش. والله القناعة ما يلحقش. نقول لك، انا نقول لك القناعة، انا نقول لك اللي يتقنع، اللي يتقنع، اللي يخلص انا نقول لك الشهر 10 ملايين. مصطفى مصطفى يا مصطفى، انا نحل لك هذا le secret، انا نحله لك. باش تقول لي واحد قناعة، انا باش زعما سيف الدين، زعما تجي تقول لي زعما تكلخ لي، تقول لي والله القناعة صح، القناعة مليحة، وكما نقولوا واش عطاك ربي تحمد به ربي. بصح كاين الناس ما يقدرش يتقنع بهذاك 2 ملايين، هذوك 2 ملايين ما يديروا له والو، ما تقدرش. كي يجي يشكي لك يقول لك سبحان الله هذا ماشي قانوع. بصح لازم تفهم هذاك الانسان علاش ماهوش قانوع، راك فاهم؟ خاطر le salaire علاش باش يكون قانوع. لا لا ربح خويا، معليش معليش مصطفى، خليني نهضر، خليني نفسر لك، خليني نفسر لك، خليني نفسر لك. انا سيف الدين نهضر باسمي، ما نهضرش حتى باسم واحد اخر، نهضر باسمي انا. انا نخدم في la santé، نهار بديت نخدم في la santé انا c'est vrai الحمد لله. انا يقول لك عسى ان تكرهون شيئا وهو شر لكم، وهو خير لكم، وعسى ان تحبون شيئا وهو شر لكم. تحبوا ماشي تحبون وتكرهوا. معليش، المهم انا نلصقو، انا نسوديو enfin مع مليح. دوك انايا نهار بديت نخدم في la santé نخلص 586,000 exactement، وكنت عازب راسي وراس الطباخ هكذا. نقدر نشري training انا تاع 700,000؟ non non ما نقدرش. صح، تاع 100,000. اسمح لي، نقدر نشري في السنة تاع مليون جاكيت cuir؟ non ما نقدرش. نقدر نشري شوميزي تاع 300,000؟ ما نقدرش. واش ندير؟ كيفاش ندير؟ نحل وراه، نروح نسرق، نروح تحشر ونسكوكري الناس. نروح عند شيخ سماتي، السلام عليكم شيخ، واش راك ça va لاباس؟ يا شيخ سماتي الله يسجيك، راني حاصل، سلف لي 2 ملايين، يسلف لي ومن بعد غدوه يقول لي سيف الدين واش كيفاش؟ والله غير مازال ما خلصوناش، والله غير ما. ومن بعد نسكو سلاف في الاخرة. لا خويا، شوف انا قلتها لك في ال live مقبله، نقدر ناكل دجاجه في سمانه، ما ناكلش زوج دجاجات، ناكل دجاجه. ما نقدرش ناكل banane، ما ناكلش ال banane. non اصبر، خليني ما تذبحنيش، ما تذبحنيش مصطفى، خليني نكمل. انت البروتين كاين في الدجاج، mais كاين في حوايج واحد اخرين البروتين. كيف كل. قلنطيطه. العدس. علاه تروح تضرب الكتاب؟ علاه تروح تضرب الشوا؟ طابق la paie تاعك في الشوا، غدوه تقول لهم سلفوا لي، اعطوني مليون. وعلاش سيف الدين، هذه ماشي القناعة، هذه ماشي القناعة، هذه شغل sacrifice، راك sacrifier روحك. لا لا ماشي sacrifice، لا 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 هذاك لا مصطفى، لا. شوف، sacrifier كي تكون عندك مليار au lieu تشري طوموبيل شابه، تشري طوموبيل تاع 100 مليون وتخبي 900 مليون، هذه يعيطوا لها sacrifice هكذا. نعم. بصح نتايا تخلص 30 دورو، تخلص 30 دورو، القناعة وين؟ انت على بالك عندك un budget، vous avez un budget، عندك 600,000 par mois، تمشي قيس 600,000، تمشي قيس 600,000، عندك بلاطو بيت في سمانه، عندك بلاطو بيت في سمانه، عندك paquet سميد في سمانه. علاه تروح تشري لي 10 باكيات سميد، تشري يمات la paie كاع سميد، وعلاه؟ هذه خسارة، هذه خسارة، هذه فساد، هذا خسارة قالي. لا ما تشوفش لهذاك يا سي الدين، ما تشوفش لهذاك الانسان، انت ما تحسبش لهذاك الانسان. حنا رانا نحكو، يا مصطفى رانا نحكو la moyenne de vie تاع الانسان كيفاش يعيشها في الجزائر، ها واش رانا نحكو. انا ماني جايك، هاني جايك، ماناش نحكو على المبدل، نحكو. لا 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 لا، فهمني، لازم تفهمني يا مصطفى، لازم تفهمني، لازم تفهمني. انا كاين des gens، كاين des gens في l'Algérie عايشين خير من نتوما اللي راكم في l'Europe. اهلا، السلام عليكم. فهمتني؟ كاين ناس صباح ربي، اسمع مليح، كاين شوف y a des gens كيف غير يا خويا البوليس. نعم نعم نسمعوا. يا كاين des gens، كاين des gens صباح ربي عنده Marlboro sans cesse، عنده un café noir، عنده une crème، عنده deux mille-feuilles ولا deux croissants beurrés، عنده limonade، وعنده قرعامه، ما يخدم ما يقدم. علاه؟ باباه يعطي له المصروف. هذا دوك يوالف هكذا. واش من القناعة اللي عنده غدوه؟ السيد موالف، الشيخ سماتي، السيد موالف paquet Marlboro sans cesse، قالوا قد هاك فيه متر، قهوة كحلة، قهوة حليب، كرواسون، الماء، ال jus pressé. غدوه نتايا كيموت باباه ويتقاسموا الورث بلي كلونداري، كيفاش يولي هدايا؟ قناعة خويا العزيز، ترضى بما قسمه الله لك. عندك 600 تعيش ب 600 خويا، ما تقدرش تاكل banane، ما لازمش تاكل banane خويا، فهمت؟ ما عندك، ما تقدرش كما قال له يحيى، ما تقدرش تاكل ياغورت. ماشي هذاك الشيخ اللي قال لك تاكل الدجاج، تاكل الدجاج. voilà الناس انسان النهار الاول يخلص يشوف صح مولاي. السلام عليكم مولاي. خويا حسن، اهلا. سمعتي يا مصطفى؟ اهلا. النهار الاول يخلص 600,000 ولا مليون ولا 2 ملايين. انا نهضر لك على روحي، عندي طفل في عمره 22 ans، عندي طفله في عمرها 18 ans، عندي طفل في عمره 16 ans. هادو كيفاش كبروا هادو؟ ها باش كبروا هادو؟ بومبيتهم بالبومبا، كبروا ب la paie تاع السبيطار خويا، كبروا ب la paie تاع السبيطار. الله يبارك ان شاء الله. نروح نسرق، نروح نسلف، نروح نكريسي، نروح نطلب. sacrifier sacrifier. انا نقول لك حكيم خويا، نقول لك كيفاش sacrifier. انا كنت نخدم في الليل، je suis un agent polyvalent في الليل، انا خدام في polyclinique. الصباح على 7 تاع الصباح نروح لبومعطي نبيع تقاشر وسليبات وتيكوتبو. OK ça c'est شي راني sacrifier باش نعاون روحي. c'est ça، هذه هي الايمان بالجليل والرضا بالقليل والاستعداد الى يوم الرحيل. نحكي لكم حكاية، نحكي لكم حكاية والله غير نحكيها لكم، والله غير نحكيها لكم. هذا صارت لي انا عشتها كي كنت ساكن في البراكه في la Vigerie، كنت نخدم في الليل في la polyclinique، الصباح نهبط للدار نرفد السلعة تاعي، نصلي الفجر في la Vigerie، في الجامع تاع la Vigerie، نصلي الفجر ونقلع. عباك شحال كنت نوزن حسن؟ كنت نوزن 115 كيلو. الله اكبر. والله يا شيخ سمعتي غير 115 كيلو وما كنتش مترتر خشين. كنت نبان كيفاش كنت نبان جريندايزر، وكنت مربي اللحية. صح مربي اللحية وقاموس. شوف اسمع مليحة، والله غير رواية، والله غير عشتها انايا. على فيها كنت نبدل طريق كي تشوفك نهرب. اصبر كنت طالع. الله اكبر. عباك في الجامع في طريق لافيجري، عباك كاين الباباس، عباك الكلاب، حاشا الكلاب في الليل دايرين كراحهم 38 كلب يمشوا les bâtards هذو. عباك كي نشوفهم عباك هما يتحاماو، اذا فات نبح واحد ينبحوا كاع. انا كنت كي نطلع كي غنتلاقى بهم نلبد نرقد à plat ventre، غير يجوزوا نكمل نروح للجامع نصلي، ومن بعد من تما نروح à pied. واش رافد فوق داري؟ imaginez وقت رافد السلعة، رافد deux tréteaux، رافد les contreplaqués تاع ال tréteau. عرفوش معناتها ال tréteau؟ طابله تاع طابله. تعرفوش معناتها ال tréteau ولا ما تعرفوش معناتها ال tréteau؟ صح لهم. ال tréteau هذوك les lits de camp كيما تاع في les colonies de vacances ولا في كازيرنات، يعيطوا لهم les lits de camp، les lits de camp، لي تبلياو هذوك ما فيهمش ال bâche، نديروا لهم les contreplaqués ونحطوا السلعة، نفرشوهم ونحطوا السلعة. les sous-vêtements homme، راك فاهمني؟ homme ولا femme، ça dépend في العالي تكون عندك. oui. خطره كانت هابطة الشرطة، كانت هابطة، انا رايح الجامع، كانت الشتا، عباك الشتا خيط من السما في التسعينات هذه كيما نقول لك، والظلمة عباك هما حابطين يديروا patrouille. انا نحكي لك التسعينات وما شابهها، طالعين هكذا وانا طالع الجامع، هما هابطين من ال commissariat باش يديروا la ronde، تلاقاو بيا. هذاك حالو رافد الحطب، رافد كابا كبيرة، هذاك نخلعو مين جا هدايا. وعباك tellement السخانه ال corps تاعي كان سخون، كنت نطلق الفوار، عباك يشوفوني من بعيد شغل شاعر، هي الفوار والله العظيم. parce que علاش؟ كنت لابس، كنت ضخم الجثة، كنت ضخم. شافوني حالو مين جا هذايا؟ هذاك كان قاطع، هذا وشكون ارهابي واش يكون؟ هذا جا من الزبربر، جا من الزبربر هذا. هما يخزروا فيا وانا نخزر فيهم. انا السنة يقولوا لي واش راك دير ولا وين راك رايح، وانا ما قدرتش نبوجي، خفت دوك تبوجي ولا تروح ولا بالك يخافوا منك يقرصوا عليك ولا حاجة. قاعدوا يخزروا عند الاخر، قالوا روح خلينا منه. طلعت صليت في الجامع، حاجة اللي زعفت عليها كي دخلت في الجامع، حطيت في المؤخرة تاع الجامع، حطيت الدوزان تاعي ورحت نصلي ركعتين تحية المسجد. يا والمسجد كاع يغزر فيا، كنت نقول لهم عليكم نبي، انا سيف الدين برك راني راح بومعطي، راح نصلي ونروح بومعطي، هذا ما كان. فهمتني؟ هذه يعيطوا لها تضحية، ضحي على جال ولادك. انا واحد من الناس ما نطلبش منك تسلف لي دراهم، parce que على بالي بلي ما نقدرش نرجع لك شهريتي، ما تكفينيش باش نرجع لك، صافي راح نصكك. بصح كاين اسمع، هاد les efforts تكرهني سيف الدين، هاد les efforts اللي راك دير فيهم، كاين الناس ما تقدرش دير هادوما، فهمت؟ لا انا نقول لك علاش ما تقدرش الناس ديرهم، انا نقول لك علاش. انا نقول لك علاش. الا كانت المراة ارملة ما عندهاش خلاها بزوج دراري ولا ثلاث دراري. ما عندناش نهضروا على المراة ارملة، انا نهضروا لا نهضروا على القناعة، نهضروا على القناعة. خلينا على المراة. شوف انا نعطيك sujet واحد اخر. هذيك الفاجرة او الداعره، وكان كانوا رجال ما تكونش هي. شوف سيف الدين، احنا اسمعني نقطع على كلامك برك. هضرنا على واحد الكلمة اللي قلتها، كلمة شابه بدينا بها، القناعة. مادام بينا نبقاو في القناعة. كاين واحد المقولة يقول لك ارضى بما قسم لك الله تكون خير الناس. سبحان الله. هاي حبينا نبقاو ندوروا في هذا الموضوع. باش من القناعة، parce que هضر مصطفى، هضر، اسمح لي نقول لك بالفكرة تاعي باش قبل ما تروح لي. مصطفى قال لك كيفاش الناس يخرجوا 2 ملايين يقدر يعيش، صح مصطفى؟ هذاك الانسان علاه ما تقدرش تعيش؟ يقدر يعيش. علاش ما كيفاش تقدرش؟ كيفاش اسمح لي الفكره، الا يعرف كيفاش يسير ماله، يسير كما نقولوا حنا يجيري الدراهم اللي عنده، هاك يا شايف ربح، كيف يا ربح. يعني يقدر يا يعيش. ربح. فهمت؟ الله يستر لك الوالدين يا ربح، اسمح كاين لي. اللي عنده الله مليار يستر ما لك يعيش. الوالدين. الى السيد راه شوف. كارب 1500 ماشي 1800 او كارب أسنى 1500 نقول لك. بقات له شوف 500 هذاك c'est notre problème تاع الكريات، c'est notre problème. اسمح لي مليح، اسمح لي يا مصطفى خويا، اسمعني مليح، انا خوك، اسمعني مليح، اسمعني مليح. انا نهضروا حنايا نهضروا dans le but، واش معناتها القناعة. بارك الله فيك، هذه حبيبي. زعما نقولوا زعما الشيخ سماتي خويا الكبير، عايش بعنا بابا وليد بابا ويما، هو مدير مؤسسة، انا agent، انا عساس gardien. المدير تاع خويا مدير يقدر ياكل اللحم، انا يا ما نقدرش ناكل اللحم وما لازمش نزاحمو باللحم ديالو. القناعة نرضى بما كتبه الله لي، نكون تكون خير الناس. تكون خير الناس. فهمت؟ انا كنت نروح ناكل طعام في الجامع، كنت نروح ناكل طعام في الجامع يا اخي، كنت ما نلحقش باش نطيب طعام في داري. الجامع بالجمعة كاين طعام باللحم، نروح للجامع ندي مغرفه معايا، خباط خباط ناكل حتى ندوخ. فهمت؟ شوف القناعة والله غير كان secret يعطيه لك ربي في كاين اللي عنده مليار ما يقنعش. خويا دقيقة في سيف الدين، خويا منير اعطينا حاجة في القناعة. تفضل تفضل. كمل. انت تروح تشري لي training تاع 2 ملايين و500 Air Max، 2 ملايين و500، تجي 500,000، تريكو تاع 250، كاسكيطه تاع 200,000، c'est normal ما تكونش عندك القناعة. كاين copie، كاين copie، بالو كيف كيف. ماشي. لا، كاين اللي عنده مليار ما هوش، كاين اللي ماشي عنده مليار وما هوش قانوع، يحب يدير بارك الله 10 فيك ملاير. شيخ. بارك الله فيك. un exemple. ثاني ماشي قانون. حنا رانا نحكوا عامة، نحكوا socialement الناس كيفاش عايشة، كاين des pères de اسمح لي. كيفاش يا سي مصطفى. اسمح لي دقيقة. بارك الله يرحمه، كيفاش عاش مصطفى وعيشكم ما شاء بالقناعة. ولا même يا chose. مصطفى خاف ربي. لا لا لا، لا ماشي هكذاك، حنا رانا نحكوا حاليا الوقت اللي رانا عايشين فيه، خاطر الوقت تبدل، راه كلش غالي. حنا في وقت بابانا كنا في 12 في الدار، بابا غير هو اللي يخدم يوكلنا ويشربنا. الله يرحمه. كلش رخيص. رحمه برحمة الله. حنا دوكا رانا نحكوا دوكا le 20 21 اللي عشناه، 20 21 ولا 18 19 17، تسمى نقولوا من 20 سنة وروح العيشة غلات. رانا كيف نقولوا كيف الناس كيف؟ شكرا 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 يا مصطفى. والله غير كيما قال لك شيخ سماتي. والله غير والله غير كيف كيما بكري كيما درك كيف. كيما البارح كيما اليوم، والله غير كيما البارح كيما حنا عايشين هنا، حنا عايشين. سيف انا عايش في الجزائر. شوف مصطفى خويا، انا عايش في الجزائر، كاين اللي يروح يشري كارو زطله وما يشريش الماكله، يشري الزطله وما يشريش الماكله. صح. يشري سيف الدين. 10 وما يشريش سيف الماكلة. الدين، الله يعطيك الصحة، ميرسي. اكرمكم الله، الله يجازيكم. قرعه شراب شحال دير؟ انا ما نعرفش، ما على باليش، jamais شربت، بصح قولوا لي برك قرعه شراب في الجزائر شحال دير rapide؟ الله يبعد علينا. الله يبعدها علينا. شحال دير قرعه شراب بروج؟ شحال دير قرعه بيره برك؟ قرعه بيره شحال دير؟ دير واحد 33,000. اعطيني شوف 33,000، شوف ناكل ونشرب ونخبي 33,000. هو يشريها كاميطه يقرقعها يعمر راسو، بعد يقول لك شكرا شكرا سيف الدين، سيف الدين، الله يعطيك الصحة. مصطفى، الله يعطيك الصحة. حكيم، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مرحبا بك حكيم. السلام عليكم خويا. لا بس. منير حب يهدر، اهدر منير من فضلك، اسمح لنا. الله يعطيك الصحة سيف الدين ومصطفى. بلا مزيان. على حسب ما كان يهضر سيف الدين، كلامه صواب، القناعة هي رايحة هكذا، ولكن في المصطلح العلمي والديني القناعة هي ترضى وش عطالك ربي. القليل. مثلا زعما الرضا بالقليل. هذا. هذا هي القناعة دوكا راهي كيما نقولوا موضوع كبير بالبزاف. عطوا مثال، نقولوا الدراري الصغار هادو، كاين بعض الاحيان الدراري الصغار كاين يزيد مسكين handicapé، كان يزيد عمى، كان يزيد كذا، من بعد كي يكبر شيئا فشيئا يروح la classe يقرا منا يشوف صحابو زعما كاع يشوفوا، الاخر يزيد paralysé. من بعد كي يكبر هذاك الانسان يخرج قاري من بعد يقنع باللي واش عطالو ربي، خلقوه هكذا، الله غالب handicapé. هذه داخله في القناعة. تلقى des handicapés تلقاهم متوفقين في حياتهم وتلقاهم قراو وكذا، يعني هادو باش نروحو نقارنوهم حنا مع عباد كيما نقولوا لاباس بهم، عنده صحته لاباس به قدامنا، وهكذاك ماشي قانع. هذاك على حسب الشخصية والنفسية تاع الانسان، هو اللي ما عندوش قناعة في الذات ديالو. يقدر بالقناعه يعيش سعيد الانسان، ويقدر بالقناعه كي ما يكونش قانع يعيش تعيس طول حياته. مثال، نعطيك مثال صغير واحد ونحبس. نقدروا نجيبوا زعما نقولوا جوج اشخاص. الشخص الاولاني نلقاوه مزوج مع زوجه من الدرجة العاشره، كيما نقولوا حنا كي نقولوا من الدرجة العاشرة ولا الدرجة الثالثة، تسمى حب يقول في الزين كون كيما نقولوا قيس قيس، فاهم؟ في الفهامه تكون قيس قيس، يعني ماشي شابه ماشي قدامنا. بصح هذاك الراجل تلقاه راح يعيش مع هذيك الزوجة الصالحة اللي الناس يشوفوها ماشي شابه ومنا، يعيش معيشة تاع جنة على وجه الارض، اسعد حياة، خاطر تخلي له البيت ديالو مهني. ويقدر انسان يعيش مع زوجه في الجمال من الدرجة الاولى، ولكن يعيش الجحيم تاع جهنم، على خاطر هو تبع الزين ولكن هي الاخلاق تاعها ماشي حميده. هذه داخله في القناعه، على خاطر هو dès départ ما حبش يقنع بهذيك الزوجة اللي normalement تشبح له حياته وتهني له دارو. هذه فاظفر بذات الدين تربت يداك. يعطيك الصحة. يعني هنايا le choix تاع القناعة تكون عند الانسان، الانسان هو اللي يشوازي القناعة تاعو، soit disons في الخدمة ولا في الصحة ولا في الزوجة ولا في الاولاد ولا في كل حاجة. انت you have to create your satisfaction، انت لازم تخلق القناعة تاعك كيفاش باش عطاك ربي. هذه هي. شكرا صح موني. طيب حكيم ما هدرش، حكيم زعما هدر، اسمحوا لي. oui، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. حكيم، السلام ورحمة الله. لاباس. واش نقول لك، القناعة وهدر الشيخ راه هو اولى بنا ويعرف خير منا وعلى بالي. حكيم بوشع. بديت الغيرة. Oui، راك استاذ وانت اللي توريونتينا وتعطينا رايك كما يقولوا. دوك واش غنقول لك، القناعة كاين كما يقولوا ناس زمان ماشي كما دركا، يعني دوك تبدلت الدنيا ماشي كما بكري. بكري كان الناس مقنوعين، كان ما كانش ما عندهمش مقانعين، وكنا نسكنوا في 20 في برطمه ولاباس علينا وناكلوا طيحه ونوضه، ماشي كما دوكا تبدلت الدنيا والناس مالك عنده ويحاول يزيد. دخلنا البيت دخلنا. دوكا ماذا بي بابا يموت باش يورث. يا خلينا من هذيك ما نحضروهاش. كمل حاكم، اسمح لي ما تقطعش حاكم من فضلك، دقيقة دقيقة، كمل حاكم. هذيك قلت لك هذيك c'est grave يا سي الدين، انا كسرنا له البارح في القهوة هذيك، على بالك هاد الحوايج كيما نقولوا الله يجعل الخير برك في هذوك الحوايج. mais حاجة اخرى من الوقت تاع دوكا، الناس تاع دوكا تبدلوا ماشي كيما تاع الناس تاع زمان، تاع دوكا ماشي كيف كيف، impossible. حكيم حكيم كانوا مقنعين، كانوا ما عندهمش يجيبون. Oui خويا انا نسمع. حكيم اللي راه الوقت، انت قلت الوقت مبدل، est-ce que la génération ديالنا هي اللي تبدلت ولا la génération الجديدة هي اللي مخدومة هكذا؟ ها جديدة راسي الناس تاعنا. OK. رفدت التربية ماشي كيف كيف. لا OK شكرا شكرا حكيم، الله يسترك. ما مع الوقت مع الوقت. نعم خويا حكيم، الله يعطيك الصحة خويا، ميرسي. تعرف الجيل تاع درك او عايشوا الاوهام، ماشي على الاوهام، ماشي كيف كيف. الله لا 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 لا، عايش في الاوهام، فهمتني؟ ماهيش قضية الاوهام. لا لا، يحلم بزاف وما يخدمش، ما يخدمش ويحلم بزاف، يعني فهمت، ما يخدمش. لا، mais وين. يخدم. علاه كاين خدمة، حنا نحبوا نخدموا. لا اسمح لي، خليني كمل. لا حكيم، لا اسمح لي، كاين الخدمة، الناس تحب تخدم، لازم يكون قاعد وما يبوجي لا عضلة تاعو، كما قال لك الجسد نتاعو يرفد 10 عباد، يحب يقعد في كرسي ويدي la paie. كاين الخدمة ماشي كامل، لا كاين اللي ما لقاوهاش، والله كاين universitaire وما لقاوهاش. شيخ سمادي انت تقول لي ما يحبوش يخدموا، ما يحبوش يخدموا، اعطيني مال، اعطيني pourcentage في الجزائر شحال هم حابين، كاين اللي يحبوا يخدموا وكاين ما مش حابين يخدموا، اعطيني pourcentage. شوف اسمع اسمع، ما تسرعش، بالعقل. واش يصرا؟ dispensaire عندهم، dispensaire ما عندهمش طبيب، عندهم فرملي، ماشي même pas طبيب، فرملي، يا ربي لا تلقاه. تقول لي كاين خدمة. بصح هذا كان point noir، ماشي على الجزائر كامل، هذا تاع dispensaire اللي وراه لك ماشي الجزائر كامل. ماشي. اسمع لي، ديك النهار رجعوا les dispensaires في المحمدية كاع جحيم. بصح صافي راه ضربتو لنا، قالنا راه يمشي كلش مليح. معليش شيخ، نحن نطرحوا السؤال، حبيت نطرح السؤال. سيف الدين عطى لكم مثال قبيلة، قال لكم كنت نهبط، اسمع خليني نكمل. سيف الدين في وقته قال لكم كنت ندير تحديات، تلاقى مع الشرطة، مع les gendarmes، مع الكلاب، حاشاكم، هذو كاع امثلة، وكان يخدم ويعيش ولادو. وكان الانسان ما حبش يخدم يعيش ولادو، يحب يمد يده. احنا تاني يقاطعوا في شيخ هذيك يسموها الازمة تريد الهمه. المقولة الازمة تريد الهمه. وكان الموضوع تاع القناعة بين البارح واليوم، مشكل اختلاف القناعة. دوك حنا بكري كانت الناس، حنا كحي شعبي كنا تقريبا كاع سواسية، حتى انسان كيف فتح عليه ربي ولا ما تشوفش الانسان اللي فوق منك، شوف اللي ما ادنى منك، فهمت؟ هذه القناعة. كنت عايش في الاوهام، بارك الاوهام. هذا ماكش راضي بالقناعه تاع ربي. بصح واش معنى كي يقول لك عايش، كي يقول لك عايش في الاوهام، واش معناها؟ ماكش قانوع. ماكش قانوع، هذا عايش في الاوهام. ماكش قانوع. قال واحد المثل، اسمح لي سيف الدين باش نكون التداخل تاعنا، سيف الدين قال واحد المثل، قال لك الناس تحسد، فهمت؟ tellement ما عندوش القناعة في قلبه ولا يحسد، يبغض الناس، يحسد الانسان اللي خير منه. هذاك الانسان هو تعب. دوك سيف الدين كان يدور على 5 تاع الصباح ويخدم زوج خدمات، كي يلحق شي طوموبيل يشوفوا باللي سيف الدين او شي طوموبيل، بصح ما شافش باللي سيف الدين كان يخدم زوج خدمات باش يلحق شي طوموبيل. يشوفوا على سبيل المثال نقولوا مالك ولا منير هبط من اوروبا، هبط بسيارة، ما على بالوش باللي منير كي طلع لاوروبا مسكين سوفره هكذا، ويعني خدم وتعب، وكما نقولوا حنا حشر المال باش قدر يشري طوموبيل يهبط بها هكذا، وامثال كثيرة وهل ما جرى كما يقولوا. اذا والفرق هنا القناعة بين البارح وبين بكري واليوم، وراه القناعة. علاش الجيل الجديد ما عندوش قناعة اللي كانت حنا فينا بكري؟ حنا كنا نرضاو بالقليل، فهمت؟ ارضى بما قسم لك الله تكون خير الناس. هذه وتفضلوا، تفضل. علاش قلت لكم اسمعوا، علاش قلت لكم انا اللي في ال football تاع l'Algérie ما نتبعوش؟ علاه؟ انا نقول لكم علاه. les joueurs تاع الجزائر، شوف premièrement حاشا اللي ما يستاهلش، ماشي شابين، ما عندهمش corps تاع footballeur، ال terrain ماشي شباب، كي même تشري تلفزيون 100 مليون شوف تقول عندك حطبه، فهمت؟ وزيد كي تلقاه عاقب عليك في الطريق، استغفر الله يا ربي، شغل اله. انا كي يهدر في التلفزيون يجيك القيا، يجيك الدوخه. راه تشوف كريستيانو، تشوف ميسي، تشوف les joueurs، صح football، قرايه، علم. حكيم معوش واش خو كاع الجزائر والله يا انا هضر على les joueurs وحكيم ها قدامك. كاين واحد gardien ما نسميش واش مثله، كاين واحد gardien، هو gardien، هو gardien مليح والله، غير كاين واحد gardien اسمع منين تاع واحد ال club، ما نهضرش اسمو باش on sait jamais يسمعني ولا يزعل. المراة تاعي عم بالها مراة، هذا ال gardien كي شفتو المراة تاعي في التلفزيون قالت لي ديروا مراة gardien، قلت لها تجي رجال واش بيك؟ والله غير tellement ما عندوش corps تاع footballeur. معليش معليش ماشي غير شكرا شكرا هذه ماشي غير معليش مالك مالك حب يهضر من فضلكم سمحونا. مالك هضر مالك. هذا هو ال point اللي قلقني انا بزاف. شيخ سماتي، انت بالك تقدر ما باش انا تشرح لي الحسد هذا منين جا؟ الحسد من يجي من الغيرة، يجي من الغيرة. لا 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 لا. منين مثلا؟ علاش الحسد هذا كاين في بلداننا؟ علاش؟ كي ما يكونش قانع الانسان، كي ما يكونش قانع. لا لا ماشي غير في بلداننا، partout كاين الحسد. ما عطاه الله يقدر يخزن من فوق وما عندوش هذا الشيء. اسنى انا راني جايك. اسنى انا عطيتك سؤال عباك منين يجي من فارغ الوقت اللي ما يخدمش، اللي ما يدير والو، يشوف سماتي لاباس به يخدم يتعب وكذا، نحسدك. mais لو كان انت مشغول وانا مشغول الوقت ما عنديش الوقت نعسك. فرغ وقت الفارغ هو اللي يخليك تحسد. هنا انا ما يحسدوش، انا jamais حسن نعرف les Anglais ماشي فخر او منير. يا ودي يا مالك يا مالك يا مالك، واحد الاولاني الحساد الاولاني في البشرية قابيل قتل هابيل. قابيل قتل. لا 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 خلينا ابليس هذاك تكبر، هذاك تكبر تكبر تكبر، هذاك حسد. لا لا تكبر. واش قال واش قال ربي؟ خلقتني من نار وخلقته من طين، هذاك تكبر. لا لا لا، كاين فرق بين التكبر اسنى في السيف، كاين فرق مثلا تكبر. شوف قابيل قتل هابيل، علاش؟ علاش؟ علاش جا الغيرة، الاخر الزوجة تاعو زاد جميلة والاخر ماشي هذا ما الغيرة، الغيرة ينتج عنها الحسد. نروحوا نولوا سمعتي ما كانش قانع هابيل، ما كانش قانع باللي ما عطاه ربي، ما اقتنعش. يعني بالقسمة اللي عطاها له ربي سبحانه بالخير، ما عطالوش ربي، ما اقتنعش بما عطاه ربي سبحانه وتعالى. ماشي ما اقتنعش تاليك، ما خدمش، استهزأ في حياته، رجع خلى روحه. كابرين بها احنا، كابرين بها احنا في الحومه، نعرفوا هذا يحسد، هذا ما يقبلكش كيما قالك سيدي جيدو. شوف شيخ سماتي، le vide هو اللي يخليك تعس الناس. كي تكون مشغول تعيا تجيبها في الدار، ولا كانت عندك chambre الضغط، ولا كانت عندك الاخر تريح. donc ال vide هو اللي خلانا السلوك تاعنا تتغير. c'est ça. شكرا اخ مالك. شوف ممكن لا نقرا des commentaires، سمحوا لي باش بك ما يتقلقوش الناس، هذا ما كان، سمحوا لي. حسن بوجمعه يسلم عليكم، محمد خليفاتي راه يسلم عليكم. محمد خليفاتي قال لكم الكنز، القناعة كنز لا يفنى، القناعة كنز لا يفنى. اعطيك الصحة. قال لك بصح واش قال لك هنايا محمد ثاني؟ قال لك واسمو تقدر تعيش، كان يهضر مع سيف الدين هذه مقبله، قال لك كان يعيش من تحرم روحك من بزاف حوايج. سيف الدين كان يدير sacrifier على ولادو، قال لك الحمد لله راه كبرهم الحمد لله. محمد خليفاتي قال كلمة شابه راحت لي، وين راهي يا ربي؟ هاي لك. قال لك هذه مليحة، قال لك القناعة لازم تكون عند الانسان، ما تكفيش في وقتنا هذا، كل شيء غالي على الفقير، الفقير مسكين ما عنده والو، وتزيد تقول له القناعة، هو déjà مسكين راهو على حسابه هو واش يقول. لا لا انا اسماعيل، لا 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 معليش اسماعيل، نكمل بدقيقة les commentaires من فضلك. اسماعيل حديبي او يسلم على الجماعة، او يسلم على منير رابح سيف الدين شيخ سماتي مصطفى حكيمي كمال. اسماعيل حديبي محمد توحشنا، نقولوا عبينا نشوفوه الخطرة الجاية، توحشنا. نعم محمد بوسعيد وليد بوعلام قال لكم حفظكم بوسعيد، نعم حفظكم الله، السلام عليكم. السلام عليكم. هذا ما اللي حب يهضر يهضر، سمحوا لي. انا عندي لا تفضل تفضل منير. لا تفضل انت، تفضل استاذ سماتي تفضل. كاين الحسود هذا مخلوق عليها، منبت عليها حاسود، ولو عنده المال يحسد الناس، ولو عنده مليار يحسد حساد. ولهذا الحسود لا يسود. علاش قلنا لك العين حق والسحر حق؟ علاش قلنا كاين اللي يشوفك عنده، بصح كي يشوف الاخ مالك زاد عنده حاجة ما يقولش ما شاء الله، واللي ما يقولش ما شاء الله والله يبارك قد يصيب ذلك الانسان بعينه. اذا الانسان الحسد هذا موجود. في طبعه، مخلوق من منذ خلقت البشرية. voilà. OK، شكرا. هو كان نعم. هذه انا باش غير زعما نزيد نكمل كما قال لك مالك من قبيلات، هو كان كلامه ما شغل قيس قيس كما نقولوا حنايا، قيس قيس. قال لك الحسد هذا كيفاش يتنخلق؟ صح يتنخلق من الوقت الفارغ وكذا، mais des fois بعض الاحيان مالك تلقى des fois عباد يا حبيبي يخدموا في شركة واحدة، زعما نقولوا انا وياك نخدموا زعما في سوناطراك ولا لا في البنكه ولا لا، mais انايا ما انا ال poste ديالي عالي على ال poste ديالك، زعما نقولوا انا نخلص 9 ملايين في الشهر وانت تخلص 6 ملايين ونص في الشهر، وبين زوج عندنا niveau واحد، بصح شنو عندنا niveau واحد، mais بصح شنو انا زهرت لي عطاو لي هذاك ال poste، بالك انايا كنت اونجي عليك انت تبدا تطلع لي الحسابات، او يخلص 7 ملايين ونص او يخبي او يشريهم كرواسون او يديرهم هكذا رابح، نعم، او يحوس بهم او كذا. هنا اسمح لي خويا رابح دقيقة، هنا نعطيك مثل شعبي تاع الجزائر، هذا مثل شعبي يقول لك العبد يعني الانسان، العبد حر اذا قنع، والحر عبد اذا طمع. يعني الانسان الحر يولي عبيد اذا كان طماع، والعبد الانسان اللي يكون قانع يولي حر اذا قنع، يولي حر. واحد ما يحكمش، واحد ما يحكمش، واحد ما يحوس عليه. هذه هي، ما يشري حتى واحد. الله يسترك مالك، باش نعطي برك فكرة لمالك برك. مالك عباك في الحسد نوعين، تفكرت حاجة كي كان يهضر منير، الحسد نوعين، كاين الحاسد اللي يتمنى زوال النعمة تاعك، وكاين الحاسد اللي يتمنى يكون كيما انت. الاول هو الاصعب، هذا الاول اللي اصعب كما قال الشيخ، يدخل فيه الشعوذة ويدخل. اما الثاني ما يتخافش منه، خاص يقول لك شغل والله غير يجي يقول لك والله غير حسدتك ماذا بيا نكون كيما انت. هذاك محبب، هذاك محبب، قلبه بيض لداخل. قال والله لا لا مصطفى ما شاء الله ناجح في حياته، ولا حسن ناجح، ولا خويا حكيم، ولا الاخر، ماذا بيا نكون كيما هو، نحب نعاندو نقلدو شغل نحسد بصح ما نضروش. الحسد الاول اللي صعيب زوال النعمة. تفضل رابح، هذاك الحسد محبب فيهم هذوك العباد يا حسن. رابح هذاك الحسد محبب. علاش؟ كمثلا انا نتمنى لو كان نكون كيما مالك، نشوفوا عنده المال ويصدق، نتمنى نكون كيما هو ونصدق، ولا علم كيما هو ونفيد الامة. هذاك يحبذه الرسول صلى الله عليه وسلم، حسد محبذ محبوب. ماشي ما راكش تقول لي exemple، ما عندي والو انا. لا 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 مالك خويا خويا ربي يحفظك. او يفول لك، او يفول لك يا خويا، يفول لك خويا مالك. هذا ما كان خويا عطيت جات لساني، هذا ما كان. فهمت؟ هذاك الحسد محبوب، اما الحسد الذي زاول النعمة هذاك منبوذ يا صاحبي. هذاك وهذا والنوع الثاني مكثر في البلاد بزاف، لان الناس لا تحسد باش تزيل النعمة. شوف كانوا بكري سبحان الله، قال لك حتى اللي يعين اللي عنده العين كانوا بكري يكريوه. تعرف شي القصة، كان يكريوهم كي يجي القاطع الغنم يضرب به، باش يضرب العين، يضربوا بعين هذاك قاطع الغنم يلحق نصه ميت على سبيل المثال. وهذا العين، وهذه اصعب من الحسد، العين هذه اللي عادت الناس سبحان الله تحسدك وتعينك بالعاني، تحب تقتل العين وتقتل يا رفيق، تقتل. لو كان شيء سبق القدر، كان شيء سبق القدر سبقته العين. هذه شوف نادي، تفضل. رابح تفضل. est-ce t'as remarqué une chose، علاش في اوروبا هنايا تلقى soi-disant تلقى جارك عنده، تلقى عنده مقاري لامبورغيني ولا فيراري ولا اي طوموبيل يعني فخمة، تلقى عنده دار فخمة، بصح جارو ما بالوش به، شغل ما يعسوش، ما يحسدوش، ما يغيرش منه. علاش فينا غير حنا العرب؟ لا لا لا، غيروا les Européens، je m'excuse. Non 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 non، ماشي كقضية عرب ولا ما تمرقلهاش برك، هذيك النظرة حنا تاعنا تاع العرب، حنا اللي عندنا les arrière-pensées تاع يا مصطفى. مصطفى انا ما عندناش هذه. معليش علاش القاوري، خليني نكمل برك l'idée تاعي، علاش القاوري ما على بالوش بجارو، هذا ما على بالو بهذا. donc حنا العرب عندنا toujours. كل ما نوض الصباح ما قبل ما نشرب قهوة راح نطل من الطاقة. دخل معاه داخل الشكاره. هذه لا لا، هذاك مش موسوس، هذاك موسوس، هذاك موسوس. L'européen، l'européen. هذاك ما عندهمش. حكيم حكيم، هذاك موسوس. L'européen مصطفى، l'européen ولا الكور كي يدير حاجة ما يديرهاش للناس، هذا المشكل، يديرها لنفسه. لا حنا ديالنا كيديرها باش يزوخ للناس، سكارة، الزوخ، الرياء، الرياء، ماشي قال زعما يشري اللحم، يشري الدجاج، يبينو هاني شريتها قدام انسان يكون جارو مسكين ماشي لاحق وماشي هكذاك، ويزيد يبين قدامه زعما يقول بنت اسمعي ارفدي القفه فيها، زعما يزيد يبيع فيها الدجاج. يا حكيم، يا حكيم، وحدنا في اليدين، حكيم وحدنا في اليدين، واحد جايب شجرة تاع قارص، شجرة تاع شجرة، عرف تاع شجرة تاع قارص والحبه قد لهك، جابها من الطليان ورافدها في اليدين، وعلبك واحد النوعية الناس قاعد تشوف، ما تقدرش تنحي الحبات هذيك انت تخبيهم في شكاره، هذا كيفاش ما يجيبش العين روح. صح، العين القارص تاع البيه، علاش راح تولي له تشينا؟ والله حتى القارص يعينوه. نفسي انا نفسي كل اسمع اسمع مصطفى العين هذه، العين هذه العين. حق يا والله يا مصطفى ما تسرعش. مصطفى يا مصطفى حبس. حنا عندنا نعرف غير شوف نقول حاجة، انا هنا في الانجليز ولا في الجزائر نلبس سروال مقطع، نلبس سروال violet، ما على بالي بحتى واحد. الشر ما تخافش مصطفى، ما نمشيش بالعقيدة تاع العرب تاعنا يعسني. دوك انا حتى العرب بهدايا ما لازمش شي طوموبيل مليحة مصطفى، لا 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 لازم نريح موسخ. لا لا ما قلتلكش، لا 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 ما غالية ونمشي نحم دائما الى الحق، نعيش حياتي خويا. وعلاش انا مصطفى خصنا حكيم ولا يعسني ولا سيف الدين يعسني، لازم ناكل بصل. حكيم ولا سيف الدين ناكل بصل، non non لازم نتاقلموا، لازم نعيشوا، لازم نكونوا شوية حضاريين، لازم نكونوا شوية فاهمين. ماشي دوك انا الشجرة تاع القارص يحسدني، يحسدني في القارص والله انا البصل ما نشريش. يا مصطفى خلينا في العقيدة تاعكم هذه. مصطفى القارص نخبيها الاخر يا خويا، نعيش كما يقول لك الانجليزي الله تعيش حياتك. يا مصطفى خلينا نهضر سمعتي. دوك انا ما جيت عند حسن ولا عند حكيم قلت اعطيني شي تاع مليون. لحظة ترفد انت القارص في شجرة. قول له لحظة، قول له لحظة. هذه يا سمات، هذه la faute ديالك يا سماتي، هذه la faute ديالك يا سماتي. دوك نفهموا، دوك يزوق la faute ديالك، انت بديت بالقارص. الحب تاع القارص تاع تاكلو ماشي شجرة تغرسها. احرق les commentaires من فضلكم، من فضلكم. تفضل دوك نجاوب مصطفى ديها سوري يا صاحبي. جونا بالقارص يا. نقنعك مليح، انا نقنعك. مالك والله ما قنعتني. مالك مالك ما قنعتوش مصطفى، كذب عليه ما قنعتوش. قال لك حبه قارص حبه قارص. نعم مالك قال لك حبه عدس كاع. مالك حج قصيرة ويسلم عليكم. محمد بوسعيد قال لك لو كان كما قال لك مصطفى ومالك مقبل، قال لك لو كان كل واحد يتهلا بنفسه بوقته الدنيا تعود مزيانه، تعود مليحة. حنا نتعاسوا بيناتنا parce que le vide هذاك كنا في الجزائر، هذه وحده. هاي لك الهضرة. وكاينه حاجة مصطفى مقبله قالنا الكور ما يحسدوك وما يعسك وما والو. حكيم سي وجاوبه قال له ما كاش منها، انا عايش مع الكور، انا عايش مع غير الكور هنا، ما كاش واحد معايا، كاع حسادين وكاع يغيروا الكور. انا نعرفهم، انا مع المراة نسمح يغيروا. انتم عايشين بهذيك العقدة يا ناس، انتم عايشين بهذيك العقدة. لا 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 مصطفى لا واحد. انا نروح، انا موافق نروح، انا نتلاقى بزاف مع les Anglais، نخدم معاهم بزاف. شنو نقول لك والله غير تبان شباب، تبان مقيه، تبان الله يبارك، ماشي ما يقولهاش الله يبارك هما ما يقولش. يا مصطفى يا مصطفى ربي تبان هادي بصح الله يا مصطفى ما خليش كمل مصطفى. ان الله يا مصطفى ان الله جميل يحب الجمال. الله اكبر، مصطفى. الله اكبر، سمعت الله. ان الله جميل يحب الجمال. انت تسرع تحكم، خليني نجاوبك. ان الله كيما تعرف انت، إن الله. يما نلبسوا شكار تاع الخيشه، نلبسوا هذوك. لا لا مصطفى، your job مصطفى، من الخدمة ديالك مصطفى، الخدمة تاعك you have to look perfect، you have to look smart، you have to look نقي propre، راك فاهمني؟ بلا الخدمه، بلا الخدمه. لا لا لا، c'est ton job، الخدمة تاعك هذه، انت الخدمة تاعك تتطلب هذاك الشيء pour attirer les clients، pour attirer les clients، باش كي يطلع معاك ال client يقصر معاك، يحس روحو راهو في الانجليز، يحس روحو confortable، surtout يكون واحد معاه قدامه نقي، زعما اجنبي ويهضر باللغة ونقي، طوموبيل شابه ما شاء الله، ça fait plaisir. هذه هي. قابيل قاوري ولا عربي؟ تقصد مصطفى؟ يا سي مصطفى، نسقسيك سؤال، خلي يحبس. أو قال لك الله جميل ويحب الجمال. قابيل قاوري ولا عربي؟ مصطفى، قابيل كي قتل الهابيل قاوري ولا عربي؟ قابيل قاوري ولا عربي؟ عربي. فهمني، قابيل est-ce que إلا تعرف إلا هو قابيل عربي ولا قاوري؟ بنو ادم، بنو ادم. بنو ادم، يعطيك الصحة. لا لا بنات، ما نعرفوش، ما نعرفوش، ما نعرفوش. بارك الله فيك. هنا ربي معناها قال لك الحساد يكون في العربي في القاوري صباح، فهمتني؟ هذيك ينظر اليك ما ينظرش اليك، والله يضربك بعين والله ما تحس. est-ce que انت تعرف الحساد؟ لا، est-ce que تعرف الحساد انت في العربي ولا؟ احنا نحكوا احنا en général، نحكموا على احنا les Algériens، يعني les Algériens حنا كبرنا بها، زدنا بها، هذيك تاع هذا يوقف على هذا، هذا يعس على هذا، يشوف واش تخدم، يحاول تفهم واش راك دير في حياتك، راك فاهم؟ هادوما حنا فينا ساكنة في دمنا. donc انا نحوس نفهم سيف الدين على 5 تاع الصباح او يروح وين هو يروح، لازم نخمم واش هو يدير هذا الانسان، نعسو علاش في عرض تعسو، علاه ما تروحش دير كيما هو؟ انا ماني نعس حتى واحد، نعس غير في عمري. صح، ماشي مصطفى، ماشي كاع les Algériens. بالعكس. مصطفى، ماشي كاع les Algériens، ماشي كاع les Algériens. بارك الله. donc حنا هو الله غالب مصطفى مسوس شوية كما قال. انا كان سمحوا لي. حكيم سير. انا كنت سمحوا لي. واحد برك. والله يا منير، ما فهمنيش مصطفى قبيلة على القارص، ماشي قصدي. كيجي دوك يدخل، هاو دخل، هاو حكيم صاحبك. السلام. اسمح لي دقيقه. عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. حكيم سير، هاو واحد. هاو ليك جعدي اسماعيل، حكيم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. الله يسلمك، السلام عليكم خواتي، واش راكم لاباس؟ انا je connais pas moi. ماشي باين. الحمد لله، الله يسلمك خويا، انتم لاباس؟ خالتي. السلام. الله يبارك. فهم وليد خالتك، فهم. oui. فهم مصطفى، فهم وياه. حكيم. خويا. انا عارف واش جاتي انا. انا حبيت برك نضيف كلام على مصطفى، والله هو واش كان يهضر على خاطر الخدمة تاعو كيما الخدمة تاعي سوا سوا. انا واش هضر لكم بالتا والبا نوافقوا ونشاطروا في الراي، parce que علاش؟ انا شفت بزاف des cas من عند les Anglais تاع الصح يحبوا الخير، يحبوا الخير لصحابهم ويحبوا الخير لجيرانهم، وكي تكون عنده زعما affaire وكذا منا ما يحسدك ما والو، يقول لك روح. انا كاين des Anglais ركبوا معايا في الطوموبيل، كاين واحد ال pompier كنت نرفدو كل يوم، يقول لي علاه ما تجيش تخدم معايا pompier، واحد يقول لي علاه ما تجيش تخدم معايا في الشركه. بارك الله فيك. والله غير يحبوا الخير، ما يحبوش، يحبوا يعاونوا، يحبوا يديروا الخير، ما عندهمش هذاك الحسد. لا لا لا، ما عندهمش. لا لا مليح. علاش قال لك؟ علاش قال لك؟ لهم هذه. قال لك علاش؟ قال لك روح تخدم معايا. على خاطر جيتو على الكوستون وشافني نقص. لا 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 لا، شافك خدام و sérieux، بصح كون نشوفك تذوق يحش لك كرعيك، يوريك شافك sérieux وخدام لصالحي، يحبه لصالحي. يا سمعتي يا سمعتي يا سمعتي، بصح سمح لي انايا. انا ما نبانش اوروبية شعري اصفر يعني راك تشوف فيا انا شغل عربي. لا هما يحوس normalement ما يحبليش الخير، normalement ما يحبليش الخير، normalement يقول هذا بوعراب انا واش ندير به. لا au contraire واحد agent sécurité والله العظيم يخدم في لندن بريدج، واحد agent sécurité في East Croydon station، manager تاع واحد الشركة كبيرة، شافني نقصر مع ال football، شافني هواوي قدام نعرف نقصر، جيتو على الكوستو قال لي والله غير عجبتني، قال لي ها التليفون تاعي، قال لي روح تخدم دبلك خدمة شغل راسك يحبس. قال لي شوف منير تبان ماريكاني، منير تبان ماريكاني. لا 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 راني نقول لك شغل نشهد لهم الخير خو، واحد لا ما تهضرش، واحد يهضر الحق خو، ماشي قال لك كيف. لا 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 خويا، واحد يهضر الخير، لا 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 ما عند رسول الله، هذه هي واحد ماشي. نهضروا على الحسد يا اخي، نهضروا على الحسد، نهضروا على الحسد. ما عندهمش الحسد، ما عندهمش الحسد. اسمع كيما قال سمعتي على القارص، كيما قال على القارص واش حب يقول؟ الناس بكري واش كانت تقول؟ كانت تقول اذا كانك شين استر روحك من الفضايح، واذا كانك زين استر روحك من العين. هذه هي. بارك الله فيك. انا نشهد حاجة صوتي يا فاعل، مرحبا. شوف مرحبا الله يجزيك. كي يفتحوا حانوت les Anglais يروحوا يشروا عليه باش يرفد روحه. نزيد نعطيكم حاجة، هذه اللي شفتها انا عيني، الهنوده هنايا كي تجي واحد من بلادهم كاع اللي يعرف مالك وراه مالك، هو اللي يهضر اسماعيل، هو اللي يهضر ماهوش يبان ابي يطميولو باش اسمع، يطميولو باش يرفد روحه، فهمت؟ هادو هنود يديروها، يتحطوا دراهم كي يجي واحد جديد. les Anglais تفتح business يدوسروا عليك باش تنجح. حنايا وديالنا good luck، يقول لك good luck. هاي دقيقة من فضلكم، حكيم السيو السمانة اللي فاتت قلت لي على ما دخلش كي جعدي كان يقصر مع جماعة، انت قلتها لي حكيم. على OK yeah yes، رانا جبناك اسماعيل جدي، راه معاك قدامك. السلام عليكم اسماعيل. السلام عليكم اسماعيل جدي، واسمه جدي جادي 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 جادي، ماشي جادي يا جادي. ولا عيط له، لا عيط له specially for me انا عليا. انا قلت سقسيته السمانه اللي فاتت قلت له يدخل يقصر. لا خاوتي راك خاوتي خويا. مرحبا بك اسماعيل. مرحبا بك. ça fait beaucoup، ça fait plaisir. واش من العام لعبت في الحراش خونا؟ 2020. مالك انا في 93 حبست مع الحراش. يعطيك الصحة. واش شكون هذا؟ واش من العام بديت؟ واش من العام بديت benjamin ولا minime؟ ملي كنت minime، بديت في 82 في الحراش انايا. حصل. يا حكيم خاطر هو لعب في الحراش اسماعيل هذا يعرف يا سيو هذا ما تعرف la famille جادي تاع براقي، ما famille جادي يكونوا لك. لا تاع براقي كاين la famille جادي disputé قبلوني من بعدك رماو المالية. كيف عمره جادي فاهم عمره. دخلوا جاب نشفالها كانوا زوج في باماريتيب كاينين. لعبت انا la période تاع بوطالب. كان زوج خاوه، زوج خاوه مع بوبو، زوج خاوه لونيسي جمال واسمه رحموني، العشعاش، كانوا deux frères العشعاش. العشعاش oui هذوك قبلي هذوك. هذوك انا كنت تماك minime، ومن بعدك جا شيراقه، تاع شيراقه minime وحبس مالك، جاب زوج خاوتو توام، داهم دخلوهم، ومن بعدك موقور بدا liquider، يا خرجني انا زاد خرج. ما تشوف بلي الحراج واش من l'année خويا باش انا زاد 65 في 65 خونا. بيناتناش انا انت قبلي 3، انا كي كنت junior انا كنت minime واقيلا. ما كملتش في الحراج. من بعد رحت لعبت في واسمها لا راشدي واسمها لا راشدي لوساندي. بعدك رحت واحد l'équipe laboratoire في لوساندي تماك، من بعدك bye bye تشارلي. لا بالحق l'entraîneur رامي الشيخ رامي الله هذاك كان معنا، كان يدي جا حكيم مدان بالطونوبيل ويجيبوه ويرجعوا. انا لعبت معاهم ساجي كان تماك، ساجي كان تماك، كانوا. La vieille école خويا مالك. ما كملتش، ما لعبتش. انا رحنا لل cercle، رحنا لل cercle الحراش باش يعطونا les survêtements والاخر، ما كاين والو. قال لك تربح زعما دير. انا كي شفت هذوك زوج قروده شيراقه، زوج كتوام. لا لا، ربي يسمح لي، انا فاهمني، فاهمني باي كيما. واسمك خويا؟ واسمك؟ حكيم، حكيم عبد الحكيم. خويا حكيم، خويا حكيم، خويا حكيم، شوف اللي فات مات، معليش هذه ما كانت. لا لا، ما قلت والو، غير حسن كي قلت له كي كان جا هذيك قلت له لا ça fait plaisir. الله يسلمك. مع واحد فاهم، الله يسلمك. هذا اسمع، انا قريت، اسمع، انا قريت في les dunes. Bien sûr، الله يبارك. قرا في عبان، قرا في عبان. نقرا في عبان. انا قريت opposite، قريت opposite المحمديه، opposite عبان رمضان. على بالي، كنا نجو ندورو تما بصح بكري. انا لعب معايا. اسماعيل، مازالك اسماعيل في la Belgique؟ وشنو جمال؟ مالك؟ حكيم. مازالك في la Belgique؟ مازال في la Belgique، مازال لي، oui. اسماعيل. مع كادي. مع كادي. Grand joueur، كنت ما نخرج بالحمراء يا خاوتي. اسماعيل كان يلعب bon huit، كان هايل. عمري ما ديت كارت انا في حياتي، في la carrière ديالي. شفالو واحد ال joueur كان junior في الحراش، كان هو بابا بصح ما باش كيفاش، ميرازكا، ميرازكا. ميرازكا. اسمع، ترى كيما صالح. ميرازكا مسكين ما بدا يسمان مسكين، ال corps ديالو. هذاك واش كاع نقول لك، صح زاد في le poids، oui. سير وسمين. سمحوا لي حسن، انا خدام غدوه. داخل ميرازكا، ميرازكا. ربح. قناعة كنز لا تنفع. ماشي ميرازكا. ميرازكا. ميرازكا، ميرازكا تاع مولوديه، ميراكا لعب في مولوديه، صح مالك؟ OK. ميراكا لعب. مالك مالك حففت. او هابط، او هابط. عباك باللي صغرت لا ما على بالكش. الله يسلمك، ما تقولش هكا، سماتي يحسنني. جي شرب قهوه، جي شرب قهوه. مرحبا. دار ال vaccin وحفف même temps. شكون اللي كان في الحراش، باداش ولا لونيسي؟ وشنو؟ الاول. باداش، مراد باداش ولا لونيسي، خالد لونيسي؟ مراد باداش، مراد باداش. باداش هو كبير عليه. باداش هو قبل. باداش، باداش بعد راح CRB، راح CRB. طلع من بعد لونيسي. Voilà. من بعد خلا بلاصتو لونيسي. خلا بلاصتو لونيسي، oui. لونيسي كان remplaçant، كان remplaçant كي كان باداش. لا لا، ما كانش remplaçant. كان مع les espoirs، كان مع les espoirs. طلع senior لونيسي، باداش كان راح CRB. اسماعيل. راح CRB. كان يشوف باداش والله ما يعقلو. شكونو؟ صح، كبير. ولا يوزن 120 كيلو باداش. كون شفتهم في ال jubilé تاع كادير ما تعرفهمش كاع يا ودي، كارثه. انا قدامي يدوروا كاع سمان كاع، قلت هذو اللي كانوا يلعبوا. صح، سيدي ما سمعش، سيدي ما سمعش. مزيان بولحية ولا بولحية مزيان. وهذا ولا من تاع ساميزون، تاع ساميزون، كريم سريم. سريم، سريم. كمال، كمال، كمال سريم، هذاك وليد، اسمع، هذاك vrai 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 وليد فاميليا. صح، وليد الهراش. لا ملي شفالو مسكين، انا نطل من البالكون نلقى راح بكابا à pied من ساميزون حتى la Vigerie، ويولي à pied، ni transport ni والو، لا راه. مسكين. اسماعيل. Oui خو. هو معايا، هو معايا. انسان اسمح لي دقيقه. متواضع، انسان مازال درك هو حاكم دراري صغار. على بالي، مربي، مربي، vrai مربي. مربي. اسماعيل. اسمع، حنا نهار طلعنا senior، كنا junior طلعنا senior، وحنا درنا préparation في la Pologne وحكمنا سريم، حكمنا سريم. شو سريم يحب les jeunes. نعم. les jeunes. يحكمنا سريم، كنا نخدموا très quotidien، ثلاث خطرات نوطينو في النهار، نوضو الصباح نجرو. 10 بالبالون والعشيه tactique. هذيك تاع الصباح كان يحكمني هنايا، كان يحكمني اسمع مليحة، كان هنايا كان يحكم راحم، كان واقيلا كويسي مصطفى في la piste. هو كان يدير l'athlétisme بكري، هو كامل كان يدير l'athlétisme، يحكمنا عباك يحكمنا بواحد ال tempo اقسم بالله. غير حنا نشوف كنا نشوفوا فيه كبير، حنا les jeunes هو كبير، ونص دوره ثلاث دورات نكعبوها له حاجة والله العظيم غير يطبح فينا بيدو. يخدم في فينا بيدو عباك ي encourager ك والله غير حتى l'arrivée خلعت فيه سبحان الله. ما كنتش كاع نعرف سري كان في الحراش arrière droit ما يحبش طالع حافظ، هذا واش نعرفوا عليه. هو ما يدرسش بزاف. اسماعيل ما يدرسش commentaire بك، اسمح لي commentaire. قال لك واحد خطره انت تريد بانو حصلت في la barre كاينه منها. اسماعيل حبيبي قال ماشي واقيلا هذيك. دوك يجاوب قال لك يا مالك، يا مالك. ذبحناهم ما كملناش. اسمع بالك، اسمع بالك دوكا راهو سمسم، دوكا راهو سمسم بالك. وليت اصلي وليت وين كمال. اسماعيل ومطالب كنت نروح. اسماعيل وشنو خويا؟ البارح شفت الحراشي لعبوا، شفتهم live البارح عباك لعبوا كمال. ال joueurs والله ما علاقة يا اخو. لا ما شوف بعثت لكم حاجة. لا عباك والله العظيم انا شفت شوية les séquences عباك شغل تفيق ما ils sont pas frais، ما شغل قال شوية ما préparاوش، ما préparاوهمش bien جاب لي ربي. ماشي لا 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 préparاوهم. عباك كان ال joueurs جدد و l'entraîneur جديد، staff جديد، و la fraîcheur physique شغل كانوا يبانوا ثقال. ما تنجمش تحكم على joueur كي يكون la fraîcheur physique déjà جابوا nul راهم champions du monde. ملاح مع الاخرى صح. اسمع كنت شفت les résultats اللي دار 4 سنين الاخرين وقيلا في 4 سنين ربحوا ماتش واحد برك. préparation داروا. اسماعيل لعبوا البارح شوية football anglais البارح، شفتهم لعبوا شوية football anglais غير les longues balles غير. لا ماشي الله غالب، الله غالب عباك كي تكون حاجة خاصتك تزيد بعد ال ballon le plus tôt possible على les buts تاعك، هذا ما كان. دوكا اصبر عليهم واحد 2 ولا 3 matchs de compétition نهار يدخلوا في le rythme تاع la compétition، من بعد تنجم تحكم على l'équipe على ال joueurs مليح ولا l'équipe راه يدور مليح. كاين les équipes يا شيخ كانوا حاطين كيما الاربعة la fraîcheur physique تاعهم كانت خيمة تاع الحراش البارح، كي ما ربحوش الاربعة ما يزيدوش كاع يربحوا الحراش. بصح قالوا البارح جمال قال خصك غريطه. جمال البارح قال لهم لا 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 البارح حطوا البالون الحراش واحد 20 minutes. ما كانوش حارين، ما كانوش حارين، ما كانوش حارين، ما كانوش حارين. خدعوهم بيت هذا هو. انا شفت ال milieu، اسمع حكيم الى remarqué تي شوف البارح milieu terrain، ال milieu terrain غير يرجع les balles arrière دقيقة غير يولي اللور. ما كانش match complet. شغل محرز دقيقة دقيقة اسمع بالي كيفاش دوك نديروا ماتش حنا في 7 هنا ولا في 8، انت ما تعرفني كيف نخمم وانت ما تعرفش كيف تخمم، donc لازم نتوالفوا، لازم الخدمة، فهمت؟ لازم لا لا لعبوا لا مالك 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 يا مالك تعرف football وشيخ يعرف football والجماعة كاع تعرف. لعبوا des matchs de préparation mais مازال la cohésion ما جاتش. premier match مازال شوية بالعقل بالعقل تجي مع الوقت بالعقل واحد ما شو الحراش يحوسوا وطلع واعر positif الحراش هذا العام le point positif حكمهم un grand entraîneur. ما من النادي يعرف très sérieux من راه معهم سعيد assistant معهم سعيد وسعيد يعرف يهضر مع les joueurs. سعيد يعرف يهضر، يعرف ي motiver ال joueurs. سعيد نعرفوا لعبت معاه هنايا، حنا كنا نلعبوه هو ي motiver نا سعيد بالهضره ديالو يرجع كثير. l'expérience اللي دارها. نعم question وقت اسماعيل، question وقت. la cohésion عباك c'est question de temps كيما قلت، ما ان شاء الله ما نطلقوش عليهم. ما تلعب والله العظيم الناس بزاف حابين تلعب عاودوا يطلعوا حابين كذا. لا اصبر اصبر. واش رايكم في ليفربول اللي راهي غير ليفربول؟ كارثة. عينوه. انا بعيد دعيت عليها انا. من الحراش ديتنا ليفربول يا مالك، من الحراش ليفربول. ال football ما يا مصطفى هذا gardien هذا ماهوش في 11 joueurs، راهي في مصطفى فاهمني في ال gardien. لا ال gardien make des erreurs بزاف بزاف les fautes. لا ال problème ليفربول العام اللي فات كانوا يماركوا بزاف. ال gardien يا اخي كان هو الغزال يا صاحبي. ها كيفاش تبدل هذا ال gardien؟ كيفاش تبدل هذا؟ فان دايك راه ما كاشو، راهم غير يخسروا. فان دايك هو اللي كان شاد la défense. هو ماشي gardien تلعب برجليك تماتيك، تلعب مع السيتي، هو اللي عماها زاد عماها البارح. يا حكيم ما كانش معاهم الهولندي فايداك الخمسة تاعهم، هذاك ما كانش على بالي les buts راهم غير ينقيسوا. l'équipe ماشي joueur واحد، اسمح لي. لا هذاك كان grand joueur هذاك فان دايك. اسمح لي. اسمع، عباك شو ال problème تاع ليفربول؟ مالك اسمح لي دقيقة. معي كاع يعرفوا ال problème تاع ليفربول العام اللي فات داو championnat ب équipe وحده. ب équipe وحده، oui. تسمى ما عندهمش remplaçant، surtout تبليسا فان دايك. ما عندهمش، عندهم 11، هذوك هما ال 11. voilà. هذوك ال 11. هذه هي. العام اللي فات لو كان يدير، كان par exemple دار غير واحد، نقولوا 13 14 joueurs كان يدورهم، بل كان يدير même la Champions League كان يديها العام اللي فات. كان تاكل غير على هذه واش خصكم. 11. هو كلوب. بداو blessures. كلوب c'est quelqu'un عنده l'équipe تاعو type، يبدل واحد. كيما زيدان وحاصل، كيما زيدان وحاصل دوكا شو عنده la même équipe، راه حصل. واش دار مالك الريال؟ كاع كريتيكاو غوارديولا، كاع قال لك علاش يدير هكا يدير هكا يدير هكا. كانوا بزاف حنا bon حبوا محرز، كنا نزاحوا كي ما يلعبش محرز، بصح des fois كي تشوف هذاك فودن يدير gros match ويماركي، ماتش اللي مورا يديرو في البون واحد ما يهضر عليه. يعطيك الصحة. اه ما دار والو البارح فودن، واش دار؟ معليش. ما دار. لا لا لا. معليش ما دار والو، بصح كان فين داروا؟ اي بصح فودن البارح ما دار والو. بصح محرز. لا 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 لا، شوف محرز كان هذوك des Anglais راهو يلعب فيهم، لو كان ما يلعبهم. اي بصح لعب 70 دقيقة. والله غير les journalistes غير ياكلوا له لحمه باش يبريباري l'équipe nationale. كيف لا، هذا هو التحليل، ماشي انا قلته، تحليل. 70 دقيقة. ماشي انا. هو لعب 70 دقيقة مع السيتي، واش دار شيخ؟ واش لعب؟ دخل فودن بدل كاع، لعب 70 دقيقة contre السيتي. ليفربول والله ما يمدوا له بالون، شحال من مرة يكون واحد يمدوا الماركو، والله ما يمدوا هذاك ستيرلينغ هاي سبحان الله. ماشي على عباك ال joueur ما لازمش دائما يكون top، او ستيرلينغ راتا بينالتي ويخرج. لا. كاين شوية عنصريه. ما لازمش. لا لا، كان à côté في الماتش هذا. محرز. كان. شوف، كان حاجة خويا، كان حاجه حنا بزاف. يعرف يلعب. ال social media يهضروا بزاف، الاخر مهبول، raciste، بصح le joueur هو القضية تاعو، هو اللي manager تاعو، واحد مد la décision ويخرج غير اشاعات برك بلي راهو رايح. بارك الله فيك. المهم لا، ماشي هو الاخر تاعو هو المشكل قال لك. لا اسماعيل. ماشي، لا لا، شكون قال لك؟ شكون قال لك؟ شكون اللي قال؟ قالوها في الاخر في الفيسبوك، قالوها في اليوتيوب. انا c'est pas ماشي حوايج officielles. يقلقني غوارديولا غير تلحق 65 دقيقة تكون titulaire محرز، غير يجي يبدل على بالو بلي هو خلاص، هذيك تقلقني. وكي يعطيك الصحة خلاص هذا. بصح. انا نقول كيفاش انا تمركي trois. انا كون يلعب محرز يخرج محرز نتمنىهم يخسروا، ça va. على بالي كاع. والله العظيم غير يخرج محرز نتمنىهم يخسروا، يا كاع نقولهم. كاع نخمم. كاع. البارح محرز في البون، والله ما كنت نشوف الماتش ما هكذا بقلبي، غير دخل محرز وليت نشوف الماتش. صح، واش دخلنا حنا؟ لا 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 لا، ماشي كي عاد محرز algérien، est-ce que كاين des actions باش يمدوا له يماركي but ما يمدوا له، صح ولا لا؟ لا لا، شوف اسمع، في ال football حنا comme Algériens نعسو غير محرز. لا لا، ماشي هكذا، كاين des actions والله ما يمدوا. كاينين على بالك، بصح جيت. تشوف les occasions الاخرين، كان des fois تشوف هذاك وحده ما يباسولوش فودان، ولا تشوف هذاك جوجوس وحده ما يباسولوش ثاني. حنا ما نشوفوهاش. كاين لا الجزء الثاني، لا الجزء الثاني محقور. اسماعيل راك لاعب بانون خويا، normalement هادي normalement راك على بالك بها officiel. Même عباك un joueur لازم تكون عنده شخصية، c'est très important في les vestiaires. الا ما عندكش شخصية في les vestiaires، ما عندكش كلمة تاعك في les vestiaires، c'est très important. هذيك تلعب دور ولا على بالك تاعك شي واحد خلي vestiaire وشاف. Non شنو نقول لك، اسمع، الا شفت انت كيفاش le geste اللي داروا التحلوش هذاك المنين هذاك ال brésilien ضربه نهار في المحرز منا تشفى لها. العالم كاع يشوف. اسمع، هذيك بيناتهم، هاي تريقلات بيناتهم، راهي تريقلات وكل حاجة. اسمع انت ما تشفاش. انا دوك les joueurs الاخرين يدي 200 بوندا، 200,000 بوندا في السمانه. فهمت العفسة؟ حوايج كيما هادو يريقلون في جوج دقائق، نحبوا على دراهمهم ثاني. صح، هذه ما تنساهاش ثاني خويا مصطفى. نعطيك حاجة واحدة اخرى. مورينيو واش صار له في ال vestiaire دوكا؟ هرب له ال vestiaire دوكا. مورينيو راهي ال guerre في ال vestiaire، chaque match la bagarre. شكون قال لك يا مصطفى؟ حطوها في ال journal. ولا غتشوف les vidéos، حطوها في نيويورك تايمز. واسمو ال journal تاع الانجليز المعروف تاع sport. اسمع لي، شفت هذاك اسمو هذاك الكوريا، هذاك اللي مليح بالون تاع توتنهام، سونغ علي في les vestiaires تخلطت. يا ودي هذاك عاقل هذاك يا مصطفى، انا عارفه. اسمع بالفيديو ما قاوي كيف كيف ماشي الناس. اسمع اقسم بالله ما الناس قالت لي غير بالفيديو شفتها بعيني هكذا بالفيديو. واش دار؟ حطوها لداخل. هذاك défenseur ال blanc هذاك تاع توتنهام مع ديني الي تانيك le même joueur داير هذا داير إيريك داير ال guerre داخل les vestiaires. تشوف les vidéos واسمو ومورينيو قاعد يسمع فيهم. شوف هادي بلا صح هادي ماشي هادي ça fait dernièrement، ماشي غير كيما c'est normal. هادي ماشي غير هادو كانوا they blaming each other، كانوا كل واحد يقولوا la faute تاعك انت ما طاقيتش، انت على بها ماركا البيت. مصطفى مالا في الانجليز لازم تكون algérien حرش. انا ما فهمت والو البارح مورينيو خاسر ثلاثة ويغري يسلم على les joueurs يعنك فيهم يطلع لهم ال moral. يا خاسر ثلاثة انا ماما في البلاد ما كاين يضربونا في الانجليز، كاين الاحسن بكري كي تخسر يضربك. كاين يا قبلكم يا جعدي، قبلكم كي كان الاحسن، شفالو الاحسن ال capitaine تاع الحراس واش كان داير في l'ailier droit l'arrière droit و l'arrière gauche سريمو مع باش شكون كان l'arrière gauche كان اخذ توم داير فيهم حاله تاع شنو غلطه منا يروح يعيط وهكذا sans pitié، ما شغل باباهم، شغل كان باباهم يعيط عليهم. هذه يرجع لك على مصطفى تاع باش هذاك رونالدينيو ولا رودينيو يروح على محرز ماشي مربي. لا هذاك الكابتن تاع l'équipe عنده responsabilité، يعيط على ال joueur تاعو خلاص normal. لا كاين الحسد وكاين الغيرة وكاين كلش. اسمع كاين واحد الحوايج احنا ما نعرفوهمش والله ما نعرفوهم بيناتهم. اي ولا بارك الله. الناس اسمع الناس تربح كما قلت لك الاخراني يربح في مانشستر 400 بوندا في الشهر 400,000 حاجة كيما هذه تجوزها normal. ولازم يكون عنده esprit sportif كاني voilà un professionnel، c'est un professionnel. انا جي عيط عليا واحد ما نهضرش كاع معاه. شوف لا remarquيت كان بزاف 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 وحده ما يباسيلوش كي يديرها يبحرها، واحد ما يرفد يدو ولا يقول عليها. اسماعيل محرز انت تشوف في الميديا تاع الانجليزي يهضر ما يهضرش بزاف. عباك علاه ما يعرفش يهضر l'anglais. لا في ال contrat تاعو، في ال contrat ما يهضرش. علاه بصح اسمح لي مصطفى، اسمح لي مصطفى، اسمح لي ال contrat تاعو قرينها. لا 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 والله غير في ال contrat. هذه مربع قالوا قريتها. اسمع والله، اسمع يا اسماعيل، اقسم بالله اقسم بالله. ما تحشمش، قول قول قول، انا نامن انا. لا لا، جبريل في ال contrat تاعو كاين عفايس ما يقدرش يهضرهم، زعما كيما نقولوا كاين حوايج امور footballistiques في ال football، في ال club تاعو شغل عندهم شروط، فاهم؟ يديروا لهم شروط في les contrats، كاين عفايس ما يهضرهمش. ايه كاين ناخذ les obligations وش عليك، صح هذه كان في contrat. Oui خويا. Un joueur مصطفى، un joueur كي يهضروا معاه الصحافة يهضروا معاه التكنيك، على ما لعبتش مليح اليوم، لعبت مليح، كنت bien، هذا ما يدخلولوش وقتاش تزوج، وقتاش تشري طوموبيل. Soi-disant زعما. Bien sûr. كاين des joueurs يقولوا، كاين des joueurs، كاين des joueurs. اسمع، صح هذيك طريقه في اليوتيوب سرقوا له السوايع ولا وشنو؟ صح كاينه منها؟ شكون؟ سرقوا له الدراهم، شكون؟ الدراهم سرقوا لهم الاخر. واحد عربي اللي تدخلوا لدارو. سوداني سوداني. كاش منها؟ لا لا، من ال compte، من ال compte سرقوا له من ال compte، ماشي عربي، من ال compte. سوداني. سوداني قال لك من السودان. يا سماتي. وترفه السوداني. لا لا لا، كان ياكل ماكدونالد، ياكل chicken chips، قال لك شحال هو يستعمل فيها، فهمتني؟ هادو الناس هادو هما الاثيوبيين والهنوده يدوا لك les numéros تاع الكارطه ديالك، فهمتني؟ هو ما فاقش، ايا مع الاخر مع الوقت، فهمتني؟ هم سياد. ماشي كاع التليفونات يقولوا شوية تاوعو 3 سوايع، قال لك غاليين. اسماعيل هذيك Voilà فيها صدقه وخلاص. في les vestiaires داو لهم كاع الحوايج والتليفونات، CRB البارح. البارح موزمبي. موزمبي. اسمع حكيم، البارح عجبك بالعمري ولا ما عجبكش؟ Très bien. ماشي حتى تما اسماعيل؟ لا لا، très bien. بالعمري. راه ثقيل شويه، ثقيل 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 شويه، ثقيل. ثقيل. والله je pense يلعب régulièrement ينقص شويه. Exactement، البارح شوية كان غير يطرش. انا واش شفت شوية شغل Coupe d'Afrique دب دب، هذاك هو لعبو. بارك الله فيك. لا لا، محاربي الصحراء، هو يلعب صوفي حراشي. لا لا، محارب عنابه ماشي محارب. حراشي حراشي. يعطيك الصحة gladiateur. البارح ما كانش يحط بالون ما سليماني وسليماني، سليماني لعب مليح. سليماني دار لاغر، دار سليماني، دار لاغر دار. بيت دقيقة ال seconde الاخرى يحطها volée فوق ال barre. لا غالب، لا غالب، لا دار ماتش. هاو جايب بلومي جديد يا دلالي. يا اسماعيل، خطره بلومي جديد لعب في الحراج، نسيت واسمه، راح المولوديه حاكم ولا شفيت، طاح face à face مع les bois، ضربها راحت هكا، هو les bois فارغة. بالو حكيم. شكون؟ يا شير يا شير. اسماعيل. يا شير. شكون هذا؟ اسماعيل. Oui خويا. يا شير مع وليد اخضر بلومي، الله يبارك، techniquement مليح. وليد بلومي وجاي جديد. Technicien. دار واحد l'action. لا ما تريبلا زوج، تريبلا واحد زوج وضربها في ال barre ودخلت. هذيك. في وهر. كيما باباه. في وهر. يا شيخ واش بك يا شيخ؟ مالك ما شفتش، مالك باش شو الناس شوف راه ميسي طيح اللومباك تاع بايرن ميونخ. Oui. والله البارح الناس اليوم هكذاك دارها، اليوم هكذاك دارها، والله غير طيحوا ماركة اليوم. دوك نشوفوها في اليوتيوب جماعة، شوفها مالك، شوفها في اليوتيوب. معجب، غير طيحوا ب crochet deux fois في الارض وماركاها. يقدر يجيب. des grands joueurs هذاك الناس، لا grand joueur مسكين ما عنده الزهر برك. العظيم. الوناس. انا ما فهمتش انا هذاك بالماضي كيفاش ما خسرش فيه، ما فهمتش. انا وين يا ودي بالماضي لازم تكون titulaire في l'équipe تاعك باش يلعبك. هذيك هو ماشي كاين محرز مصطفى. ما كاع خاوتو كاع يعاوننا، كاع شغل يحبنا كاع. بالماضي هذه direct. Oui. غدوه بالرحمه يماركي بيت غدوه. بالرحمه وداير حاله، والله داير حاله. مع شافيلد، مع شافيلد يونايتد. هضروا عليه في الجرنان. قال لك هذا عباك غير شافوه كيفاش يلعب تم راحوا شراوه. هو كان راح يجوزوه حتى تخلص ال championnat ومن بعد يخمو. قال لك لا لا يلا، فهمت؟ شافوه يلعب مليح، يعرف وين placer روحو، يعرف وين يباسي، فهمت؟ او بدا يجي خلاص مشغول دوك خلاص. يا مالك حبيت نسقسيك، لو كان بن عمي كان في بلاصة محرز وجبدوا هذاك من التريكو، كل بن عمي كان في بلاصة محرز وجبدوا هذاك البرازيليان من التريكو. لا لا، يعطيه بالدماغ، يعطيه بالدماغ، يريبلو نيفو. جبتو قالوا زعما شكون يلا هذيك normal. لا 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 يا ودي كيما قال لازم بكري les entraîneurs ضربك بالسقله. على بالي صح، بصح شغل باباك يربيك، هذاك هو. ايه oui محمد اسماعيل، ياك حنا ما لعبناش الله يرحمه، الله كان يضربنا ماشي الضرب هكذا هكذا. علاش درتها؟ ارواح، فهمت؟ ضربت ال ballon، mais كيما قلت التربية من ناحية التربية. وكي نشوفوا قادر عمي تومي الله يرحمه، عمي تومي الله يرحمه، اللي كان تاع البيفور، اللي كان entraîneur حكمنا minimes، كي نازل واحد يوسف يا الشماته يا الشماته روح الله. هذاك هذا ال soigneur، واسمه ال soigneur واحد الكحل هكذا شغل soigneur. عمي علي الله يرحمه، مات مسكين، الله يرحمه عمي علي. حضرت له انا l'hommage ديالو اللي دارها الجامع، فهمني. وليدو كان يلعب ثاني الخمسة في الحراش cadet، وليد عمي علي. ماشي ما نلعبش وليدو، يشبه له كان cadet، يشبه له cadet في الحراش. بالمواس، بالمواس عندنا هنا حسن. واش ثاني الله يستر وهران هذه، الله يستر عندنا برا. ما راكش في وهران، راك في مستغانم يا طاهر. حكيم في وهران كارثة. اسمع قولوا البارح مولود ماشي وليدو عمي علي، ماشي وليدو، وليد خوه مربيه بركة. لا واحد مبنبن شوية، واحد مبنبن معمر شوية، وليد خوه هذاك مربيه. رحت الوهران وما نخرجش في الليل، انا نبات ونرقد كيما l'Europe. ما تولي تحت الحراش. اسمع انا رحت فرنسا، انا بالك واش قال لي مول l'hôtel، تفوت 6 ما تدخلش l'hôtel. وراك يا طاهر وين في وهران؟ وين؟ في بيتي تحت ستاد بوعقل. راكم deuxième. الحمري قنبيطه، مدينة جديدة، الكمين، جوز l'armée انا تماك. مليح، واش مجيها؟ صفراوي l'école supérieure de l'air. l'école supérieure de l'air. مالك؟ شوف انا معروف صفراوي، انا عندي مالك على باله 25 سنة ساكن هنا، مناطق وهرانيه. والله والو ما حنا واحد. بصح تقول الحمان، تقول الحمان. حكيم اقسم بالله نقول كلمة واحدة شابه، الله يحفظك c'est tout، هذا واش عندي شابه فيهم. مليح هما يقولوها. يقول لي الحمان، انا نقول له شنو الحمان؟ هي السخانه. انا الحمان معروف. Si on prend des exemples، انا قلتها لهم، par exemple شانغلا c'est espagnol، شانغلا حاشاكم بليغة، باريو c'est خزانه، شانكلا شانكلا carro حاشاكم حمار بالحمار بالاخر بالشريطه carro. ايه حوايج بزاف c'est espagnol، ماشي تاعهم. espagnol هما espagnol، ماشي تاعهم. مايلين الاسبانيوليه. بصح نقول لك حاجة، نقول لك حكيم يعرفهم، ils sont très accueillants. الحمد لله والله العظيم. الحمد لله. لا ناس كرامة، ناس كرامة، ولا ناس كرامة تاع صح. ما شاء الله. انا عارف انوار هذا تاع اللي يضربوا برك. علاش انا طاهر؟ انا كما في ال secteur militaire، قلت لك في ال secteur militaire انا ما شفت ما فيك مالك في la place. وشو مالك؟ كيما ال marché كاع. لا الله يبارك، ما شاء الله مقبله vraiment خويا طاهر. شابو. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. فاقت مصطفى حسبك بلي فاقت المصطفى، قالت لي مصطفى énervé، قلت لها لا لا هو هكذاك والله غير فاقت له. مصطفى كان في قلبه هذاك، هو عنده الحق. على بالي على بالي على بالي، قلت هو هكذاك هو هكذاك. انا ما حشمش كاع مني الشيخ ديالو ما خلانيش كاع نسكت. دار ال vaccin هذه. اسمع حماليك، هذه مازال ما دارهاش، استنى كي يديرها. طيب غدوه ان شاء الله يحلوا غدوه ان شاء الله. يا تخاف هذوك السكوتي، هذوك اللي تخاف منهم. واعرين واعرين. انا نقسم معكم، راني نوجد ثلاثة، يا سمحوا لي. هذوك واعرين. صحتك صحتك صحتك. سمعت مالك، غدوه ان شاء الله نحلوا القهاوي les restaurants والجوامع، خلاص غدوه ان شاء الله. غدوه يحلوا في الجزائر، غدوه يحلوا كلش. très bien. صح حتى 10 toujours حتى 10. لا الجامع لا لا الباب الكبيرة، الجامع الكبير. لا ما هضروش عليه، قال كاع المساجد يحلوه. لا الجامع راهو يصلوا فيه الصلوات الخمس، هم يصلوا الجامع. الجامع والجمعة يلفهم يخلوه. قال لك القهاوي normal يقولوا فيهم كراسة، les restaurants كراسة normal، à part les salles des fêtes يديروا. واش شفنا احنا في الجمعة الاولى احسن يخلوهم. شفتها كارثة، شفتها الحومه كاع تغلقت. ماشي قادر داخل تغلقت ما كاش وين تمشي كاع. ولدي خايفين انا خلعت انا من البلد الجزائرية وشي خايفة. الطريق شو الحومه طوموبيلات مغلوقه كاع الحومه. كلش. اي خايفة الدولة الجزائرية، خايفة اللي يجيبوا rapatriement تاع اللي يجون فرنسا، تخاف يجيبوا ذاك المرض تاع الانجليز ولا تاع l'Afrique du Sud، هذاك الفيروس هم خايفين منه، هذا هم خايفين منه. OK والله هذا هم خايفين منه، اللي rapide هذاك اللي contagieux rapide. قالوا ولينا حنا واسمو افتحوا خلينا. لا بصح يا طاهر يا طاهر، كي تفواياجي من l'Europe للجزائر لازم تكون عندك certificat هذاك باللي ما عندكش هذاك المرض. صح اسمح لي عبد الحكيم، اسمح لي، لا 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 PCR لازم ديروا 72 heures à l'avance، بصح كي تغدو من داك تقلع تخاف تكون عندك الكورونا ثاني les séquelles. ها ال problème non هذيك 72 heures تقعد في الدار ما تخرجش. لا لا شكون اللي قال يديروا يا حكيم؟ كانوا في l'hôtel ويسكيو وهربوا يا حكيم. جاو بزاف ولاد حومه جاو حنايا، كاين اللي جا. حفظ الله. اليوم كيما اليوم تصابح هاك حسن، اليوم 198 cas الحمد لله. OK هم زادونا الحجر حتى ل 12 لوكايا. 12 10 22 لا لا 22 يديروا ل 12. لا لا 10 حكيم، 10 10 داروا هذوك في التلفزيون. هو 22 ما كاش. Oui صلا ولاية d'Alger ولاية Oran ماشي ولا لا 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 19 ولاية، 19 ولاية فيهم تحت من 10 ل 15. طار مقبله واحد قال لي من 12 ل 15. لا لا انا شفتها في التلفزيون، شوف فيها في التلفزيون، في التلفزيون. وحنا يا مالك، وحنا يا مالك، وحنا يا انتم اكو اكو ان شاء الله. او حسن داير لكم ال room كيما هذا، واش والله العظيم كيما هو او بن شيخ. ها او بن شيخ داروا ماشي غير لينا، داروا ال partout. نعم بارك الله فيك، الله بارك الله فيك. ايه كاع الجماعة الله يبارك. الله حق ان شاء الله مصطفى وبالك يحلكم في رمضان، تجوا تعقبوا رمضان هنا ان شاء الله. هذاك هو الصح. الله العظيم ان شاء الله bien sûr. لا دوك يحلوا، دوك يحلوا العام الجاي ان شاء الله، العام الجاي اسمك. مصطفى سياه بطر واسمك مالك. مالك كل يوم نجيب لك سنيوه قلب اللوز، كل يوم روح تلعب شوية بالون. نروح نجريوك شوية. يعرف يطيب القلب اللوز مالك، يطيبه في الدار. سنيوه مالك يا حكيم. دولي واحد السولي شحال عزيز عليا قسما بالله غير غالي بزاف. لعبت به ماتش واحد في بلفي، حطيته كان معايا وليدي، لعب معنا وليدي تما ماتش. انا رحت نبدل، دخلت الطوموبيل قلت لوليدي وراه السولي، راح ما لقاش. جزائر جديدة، جزائر جديدة. واحد صدقه جارية مصطفى. جزائر جديدة، جزائر جديدة، جزائر. هذه صدقه هاربه ماشي جارية. كيما داولك وليدك كاع ça va. عظم الله اجركم. انا واحد لو كان نشوفو نديه. شوف les هذا والله كون جا عندي les jeunes في الصدمة. يعطيه لي. واش من الماركة مصطفى؟ واش من الماركة؟ اقسم بالله هذا يدوا لهم les cabas واسمك professionnel غالي والله غير غالي. واش من الماركة؟ اديداس اديداس. واحد برك اسماعيل، خدموا واحد برك. والله غير مساكن. خلاص مالك، اسمع ديك مالك يتهلا فيك ويجيب لك واحد، خلاص خوك الصغير. يا معوش، البارح شفت واحد ال programme في الجزائر ام يهضروا على محرز، على ال soulier de foot تاعو كي دار العلام تاع الجزائر تماك في ال soulier. قال لك ماشي c'est pas ça، ما لازمش يحط يطيح بالعلام وهكذا ومنا. n'importe quoi. والله غير شغل مهابل، والله غير مهابل. تشغل بالناس، تعوز على الناس. ماشي هذا. يا اخي غير كيما ياكروشو هذا ما كان. قال لك علاش ما يديرش العلام، علاش ما يديروش في يدو، يديروا زعما في les bas ولا في كريكو، ما لازمش يديروا في ال soulier. علاش طلق؟ علاش يشري دار كبيرة؟ لا، هادي نهضروا على العلام. قال لك علاش زعما العلام، يعرفوا العلام هما خاربينها البلاد، خاربينها البلاد ما يقدروش عليه، بصح يقول لك على العلام. علاش ياكل في ال restaurant دراهمو؟ هذه كاع الجزائرية يقولوها. بالك يا حكيم، هذا اللي قالها، اللي خرج الكلام هذا، بالك هو تلقاه، بالك هو واحد منهم منافق كبير. اي والله صح كيما سمعتها غير عندك انت يا حنا. زعما غادو الاعلام، غادو زعما الاعلام. كيفاش؟ سمعتها غير عندك حكيم، انا ما سمعتها. داير الاعلام ومن بعد. لا ستافتيني انشان انشان تاع الجزائر داروها البارح ولا لو البارح، وقالوا له ها حكيم قال لك هضروا عليها. ما تقوليش برك لا سلك يا بن شيخ، خاطر ما يحبش محرز. لا خاطي بن شيخ، لا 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 بن شيخ كيفاش غير بن شيخ يحب ما يحبش محرز. ما قلت بالك القناة هذيك القناة، ما قلتش بن شيخ قناة. يحبوا ما يحبوش، لا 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 ما قالهاش بن شيخ هذه، لا لا. زوروا الهضرة ديالو، زوروها. لا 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 لا. بن شيخ قال كي كان كي يلعب مليح يقول يلعب مليح، كي يكون ماشي مليح يقول ماشي مليح. هذا واش جاب لنا محرز؟ محرز كي كان قبل ما يجيب الماضي ما دار والو، كي جاب الماضي صح عرف كيفاش يوتيليزيهم، الحمد لله بان وزاد بين هو ثاني ما شاء الله. هذا ما كان نهضروا كان في لاستر. قالوا ما يجيبوش، قالوا ما يروحوا ما يجيبوش. خليكم شوية. سلام الله يسلمك حسن مالك حكيم، نتلاقاو في الساعة. السلام عليكم. bon courage، bon courage. ميرسي خويا. مالك جهازك خسرت، مالك جهازك خسرت ضاع والله. بصح ماشي بينالتي هذاك، وليد الحرام عطاهم بينالتي، وليد الحرام ماشي بينالتي. اسمع خسروا جياسكا غير طلع الناس في الصافي يا اخو. اسمع بصح يلعبوا كيف مالك؟ كانوا طومور عطاه بينالتي، كانوا ماركينا بيت تما يجوا تيزيوزو 1-0 تكاليفيا. لا لا ماشي c'est bon، ماشي تاع الجماعة 0 c'est bon، ماشي les groupes، ماشي تاع les groupes، مازال les groupes، مازال les groupes. هنايا 0 c'est bon. نديرو زيت زيتون في ال centre، نديرو زيت زيتون ستيف داروا résultat. داروا résultat. CRB 0-0 ولعبوا مليح CRB، شفتهم البارح ولا لعبوا très bien، راطا واحد quatre buts ولا بصح كي سرقوا لهم مولوديا راحوا على ال nul، ما حبوش يعطاكو بزاف، راحوا خدموا الماتش على ال nul. جابر CRB كي سرقوا لهم الحوايج في الدزيا في la mi-temps شوية. لا لا شيخ، لا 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 شيخ، ماشي على الحوايج ولا كانوا في ال terrain كانوا يلعبوا خير. علاش يلعبوا خير؟ لا لا لعبوا زادوا على بالك. لا لا هضروا قبيلة حكيم، قال لك حاولنا باش ما نركزوش على التليفونات تاعنا، هم هضروا les joueurs في المطار، قال لك بصح شوية صعيبة. ماشي كان ماشي كامل، خاطر قريشي بارك الله فيك. direct voilà عيطوا له. هضروا direct، قال لهم انا كنت دخلت نتوضا، قال لهم دخلت نتوضا ال vestiaire، خلينا زوج تاعنا لداخل ال vestiaire، قال لهم دخلت نتوضا، قال لهم لقيت جاو ثلاثة بالمواس وشاربين شراب وكذا، قال لك حولي الساعة، حولي التليفون، قال لك بعد récupér يتهم جا بوليسي نتاعهم تما فراوها. ماشي هذا اللي صح les joueurs كي يسمعوا هذا كي يسمع خبر les joueurs بصح كانوا يلعبوا وين يسمعوا راه يعيط لهم يقول لهم راهم يسرقوا فينا، كانوا يلعبوا، كانوا داروا bon match، علاش راطاو بزاف، راطاو des buts. يا شيخ سماتي، يا شيخ سماتي، وقتاش رمضان؟ رمضان le 12 افريل ان شاء الله. مازلنا شهرين. le 12 افريل، شهر وزيادة، 54 يوم، 40 يوم، نقول شهرين، 2 mois ان شاء الله. اللهم بلغنا رمضان. قداش المغرب شيخ سماتي؟ راهو دوكا 6 ونص. لا في رمضان، في رمضان. لا دوكا 7 غير 10. لا 7 غير 5. لا كل واحد 7:15 7:30. دوك نعطي لك، عندي calendrier، دوك نقول لك. شوف calendrier يقول لك 7 7:30. نقول لك شحال دوك نقول لك 8 و10. نصدق وخلاص، انا ما نقدرش نصوم، نروح نصدق وخلاص. وين؟ شيخ سماتي فتيلو الشيخ سماتي. انا يغلبني رمضان ان شاء الله، تكون راحت هذه الكورونا من رمضان. لا ان شاء الله وتكون راحت ان شاء الله. تنقص ان شاء الله، ان شاء الله. هنا ديال ال présidence يا طاهر قال له تنقص، وين تروح هذه؟ ما حبش. شوف هذيك مادام دوك يحلوا l'aéroport خلاص كلشي يروح. حنا باش نجوا لازم نجوا لتونس ولا للترك وندخلوا. وغير تونس غير ما تجيش، اروح على الترك، تونس غير ما تجيش عليها يرحم والديك. علاش؟ ترفد من ثم الفيروس وتجيبو. كدرة حسن، حسن الوجه تاعك كدرة البشرة تاعك ما همش ملاح. راح يفروها له normalement هذه السمانه، بالك يقلع mardi ان شاء الله. mardi قال لي تونس يا مالك راهي كارثة. oui ربي يستر. انا ما فهمتش، انا تروحوا للجزائر تقعدوا سمانه زوج ثلاثة تروحوا تجروا 27 كاع يتوحشوا الجزائر. انا ما فهمتش، كاع يتوحشوا الجزائر، يروحوا كاع يتوحشوا الجزائر، يروحوا الجزائر يقعدوا 3 سنوات يجوا لهنا يقطعوا في الجزائر. مصطفى حكيم سقسيتو يجاوب فيك. حكيم قلت لك على 7 و23 دقيقة. قلت لك هذاك المغرب 7 و4 7 و4 7 و4. هما مازال ما زادوا الساعة دوكا، هما يزيدوا في مارس. احنا هكذاك واحد 8 و4. وقيله ما راحش يبدلوا الساعة في فرنسا، كاع الاوروبا ما يبدلوش الساعة، وقيله راه يقعد هكذا، الله اعلم. الله هكذا سمعت انايا. لا هكذا سمعت، قالك ما يبدلوش الساعة، الله اعلم. ما يبدلوا. وين هذه؟ وين؟ في اوروبا كاع، في اوروبا كاع، في اوروبا ما يبدلوش، impossible. كيف بعد؟ انا قاعد هكذا، انا قاعد هكذا. لا mois de mars يبدلوها، mois de mars. تبدل على جال كورونا ما تبدلش الوقت، impossible. Ils sont en train de discuter pour avoir un week-end universel, même l'Algérie. Hein. C'est pas sûr, mais واقيلا universel. الله أعلم. نعم. فرنسا والجزائر وقت واحد. لا فرنسا والجزائر. كاع l'Europe، l'Espagne، فرنسا. حنا اللي مختلفين حاكم في كلش. ماتي حنا كلش مختلفين. على بالك مالك دراهم اللي نضيعوهم حنا، الدراهم اللي نضيعوهم في ال port تاع الجمعة والسبت هذه كارثة. هما شوف الجمعة والسبت حنا ما نخدموش، هما ثاني الحد ما يخدموش. شحال عندنا الجمعة والسبت الحد. نعم. كي تكون مع les Anglais تقول حنا، كي تكون مع les Algériens تقول حنا. حنا عندنا ولا لا لازم تكونوا لا واحد منا ولا منا. في ال port حنا l'économie de marché وين راه يطيح بزاف. شوف الجمعة والسبت والحد، السبت والحد تاعهم ما يخدموش، ما يدخلش ال port. À part اثنين ثلاثة اربعة خميس، عندك 4 ايام والاخرين يخلصوا دراهم. بس شوف كي نهبط على الجزائر، كي نهبط على ال port، كي نهبط على ال port تاع الجزائر نعيط لك. وهران. وهران. لا لا الجزائر ما نعرفش وهران، مستغانم ماني هنا. لا وهران. ال portable تاعي عيط لي انايا مصطفى. ولا فتحوا les aéroports مصطفى، ولا فتحوا البابورات. يعبز عليك. عيط لي على خويا مصطفى، عيط. اسمع، انايا نحبط في البابور 22 ساعة باش نلحق لتما، نكره حياتي سوايع. نعطيك هذه، اسمع يا مالك، يا مالك، شوف الناس تشوف البابور différent، دوك نحكي لك. نعم. تهبط من لفرنسا. لا لا، اللي راه véhicule، اللي راح على فرنسا راح بالطوموبيل. تروح من يقف يقف. 9 سوايع، 10 سوايع، 10 سوايع المارسي. تلحق المارسي، تركب البابور 18، راك داخل البابور، تدور الدور، راك تدور الدور، راك تقصر مع الناس، تدور داخل البابور، تحلالك، ومن بعد يجيك نعاس، تروح ترقد، تنوض الصباح يقول لك welcome to Algeria. او البابور. انا لا لا، انا نروح l'aéroport، ندفع حوايجي، نطلع الطياره، انت راك راح démarrer، نفطر deux fois، نتعشى deux fois، نرقد خطره ونص، نديرهم كاع بعد باش تجي انت باش تجي. خويا مصطفى، هو ما مصطفى مالك وانت ماشي كيف كيف، هو عنده une cause، عنده une cause خفور على ذلك. طيارة غير قدامي، تركب، تطلع. طالع هابط، مع الطوب مع الطوب. مالك عندك هكذا يا اسمع، مالك عندك حويصه حويصه. مالك انت عندك سبه، لازم تجي في طيارة حربيه. ميج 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 16. direct direct، ما كانش فليشه. عباك سمعتي سمعتي، عباك باللي كاين ناس عم بات لهم الناس كي تروح للبا زعما يقول لك هذا يقول لك يروح في البابور، بابور رخيص. عباك ال billet تشريه قسمة تشري قسمة تشري trois quatre billets تاع اللي تروح به في الطياره. على بالي، ما كاش منها. هو على جال طوموبيل برك، على جال طوموبيل برك، هذا ماك. والله غالي. بصح تقدر تبع الطوموبيل تاعك في البابور وتجي في الطياره. لا لا، ما تقدرش. هذيك هي اللي سقسي علاش تجيب الطوموبيل، سمعتي؟ سقسي. انا تحويسه تحويسه. si تقدر، علاش مصطفى؟ تقدر تبع الطيارة وتحكم طيارة مارسي. هذا الحق. هذا الحق. ما تقوليش باش يدير ravitaillement كيعود رايح. هذا الحق مصطفى. زماقرة زماقرة الشيخ، هكذا كاع. على هذيك معليش. اسمع، هذا في البابور تلاقى مع les chanteurs، مع les acteurs، او مليحة مليحه. مع اللي يديروا live. بصح اللي هبطوا على فرنسا، les fourgons كاع هابطين للقاعه، تقيس القاعه، على بالك بزاف ال matériel، frigidaire، السلعه. يا حكيم، والله غير كنت في ال port، شفت واحد الحوايج جايبينهم، والله غير ترماو في الزبل، surtout تاع اللي جايين فرنسا. والله غير شفتهم بعيني، والله غير ترماو طابلات طابلات تاع بلاستيك صغيورين. تبكي، رمي وكاين كل خير، ارواح كيما قال لك. المادة استاذ، المادة. ارواح بالكب. بصح غالي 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 الشيء في البلاد يا سماتي، c'est pour ça. ما هو حكيم، ارواح، ما نهدرش، والله ما نهدر. ارواح حكيم وتشوف. non، غالي غالي، علاش الشيء اللي عايش تماك بالك، je sais pas انا. سمعتي، انا كره في الصيف نلقط، انا كره في الصيف نلقط، ماشي غير هما، انا ونلقط في الزبله، والله غير نلقط ونجيب حاجة شابه كاع. تقول لي باش نقول لك، اقسم بالله fer à repasser، واحد الطابله تاع fer à repasser، اقسم بالله ما لقيت لك هنا، رفدتها normal، والله ما لا بالفوتي رفدتو، والله غير رفدتو وجبتو والله. لا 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 لا، بصح ما حاجة مليحه، بصح انا شفتهم نرميهم، ماشي حاجة شابه. لا لا، ماشي لا. انا الشاب. والله يا حكيم حكيم، والله يا حكيم شفت، حاشاكم، جابوا واحد ال cuvette تاع toilette، cuvette مكسرة وجابها، والله مشقوقه، والله غير شفتها بعينيا. نجيب لك فريجيدار، نجيب لك فريجيدار. يا هنا يا سماتي، هنا كيشرو حاجة جديده. يحطوها قدام الباب تاعهم القديمة هذيك، تحب ديها frigidaire، télévision، fauteuil، طوابل، فيلوات فيلوات فيلوات، يا حي كل ما تجوز نلقى فيلوات. لا عبر لي حكيم، دوك نجي نلقط كلش، عبرهم لي، عرف خليهم عندك، دوك نجي نلقطهم كاع حكيم. بالك بالك عاود دبر فريجيدير، عاود بيع mini frigidaire، جيبوا في الكابة هذيك يروحوا حكيم بويش يروحوا كاين مولودية حراش، كاينين كاينين، قال لك كاينين يا مالك، قال لك كاينين وشنو؟ كاينين هذو فريجيدير هذا كاينين مالك، كاينين مالك، كاين والله كاينين، ماشي كيما كاين البابور عباك نتوسوس، انا نتوسوس مع روحي، عبز يسير واش بيك، غير شارجي تما غير انا. ديه يا حكيم، ديه الحميس، ديه الحميس يقضي بالحميس. كي تجي مالك يا مالك، كي تجي نديك الحميس، كي تجي الحميس نديك العلمه، تشوف العلمه. انا مالك يا مالك، كي قلت لك les immigrés العلمه ولا الرواسه يروحوا للحميس يقضوا باش يدوا للروس، يقضوا منا ويدوا اللي يديموا ويدوا كلش. او حكيم printemps حكيم قول لهم كاين دوكا، كاين كلش، كاين كلش، ماشي كيما بكري مالك. مالك راك تهبط نقولوا حاكم، شوف مالك يهبط مالك، جيب sac à dos ديالك معمر دراهم وقضي لزوجتك منها، ما تجيب يقضوا منها في تروسو. voilà انت تحب تصرفهم تما، شريهم هنا. واسمع انا نديك للسيكوار نبدل لك الدرهم وانت شاري منها. نشري من تما ونطلع لهنا. لا لا او يعرف 632 كاين يبدلو، او يعرف فتح طوب، او على بالو يعرفوا هادو، هذا مالك تخفى له مع فتح طوب. ندير الشاوي، نديروا جولة انا وياك، نروحوا نفطروا باذن الله، باذن الله، باذن الله ان شاء الله. ان شاء الله نديك للشاوي بدل الدراهم باذن الله. انت شوف صوق برك زاد عليا انا واحد ديالك. يا مالك حنا بكري كنا جايحين نروحوا l'Europe، نروحوا نشرو الحوايج ونجو، ما نحوسوش كيما les Européens، ما نشريش الحوايج حنايا بكري. سمعتي قسما عظمه، ماشي نزخ لك، ça fait presque واحد 8 ans نخرج بزاف اسبانيا، والله la ville اللي نروح لها لازم نديكوفريها منا باش نروح ليها. بارك الله très très bien، بارك الله. هذا هو ال but تاعي والله العظيم، والله هذه هي. بكري ما كناش يا طار تروح لمدينة جديدة تشوف الحوايج اللي كاين تماك، بالك ما كانش في l'Europe والله العظيم. ما كانش والله، ما كاين، اقسم بالله مخك يحبس. حسن كصديق مدينة جديدة كونجي عندهم شغل retard، شغل retard في البلاد، شغل retard. بارك الله. هذه مدينة شحال عندك؟ كون تما تروح دوكا العبرة وكاين تما. بصح شي غالي حكيم. لا واحد كيما نقولوا اللي يخلص 2 ملايين يشري training و jean، خلاص راحوا 2 ملايين. حكيم les Algériens كاع يشرو، هاو ال malheur. كاين ال contrefaçon كاينين دوك، ما لازمش كيما قال كانوا يحكموا قبيل الجماعة، ما لازم تشري لو كان تاع مليون ولا تشري واحد اخرى تاع 200 300 400 قيس. نعم كاين اللي يحب يلبس حاجة حره، حاجة حره، ما على باليش. كاين اللي ما يحبش هذيك تاع حكيم. بصح كي تشوف les Algériens كاع يشرو مخك يحبس. سامحني ما تلحقهاش انت ما تلحقهاش 600، نقولوا هنا 600 ما تلحقهاش. المليحه تواسي مليون و200، مليون و500، بصح كاينين تاع 600 تاع 400 تاع normal، يعني ماشي كيما premier choix، mais مليحة تلبس normal. وكاين تاع 200 تاع 200 تاع دلالين كاينين، كل واحد على حسب السومه. دوك ما تروحش انت واحد شراها بمليون و400 تروح تشريها، ما تلحقهاش تشريها ب 400 و500. هذه هي صح. القناعة الماركة كاين الماركة اللي هم اللي كيديروا حتى 2 ملايين كاين خير صح، 600,000 تاع 600,000 هذه هي. وحاجه شابه لاباس، ماشي كيما بكري. بكري هكا كنا نلبسو Sonitex ونفرحوا بها وشابه، وشفت la Coupe du monde l'équipement تاع الجزائر كانت منورة قاعد. واش القمايج كانوا يجيبوهم من هنا الشريعة، تاع الشريعة اللي كانوا يجيبوهم من la foire. دوك نداهم من l'Europe، نحوهم لهم من l'Europe، نحوهم لهم، قالوا خليها لهنا ما تديهاش ما تردهاش معاك. والله انا في واحد غير نحوها، خليها لهنا ما تردهاش. على وتاع شريعة ريدمان. ايه كانت الناس تخدم، ومن بعد صابوطاو les usines هادو Sonipec Sonitex. كانوا les privés يخدموا كانت صبابط، تروح لباب الواد ولا باب الواد حومة صبابط، تروح يخدموا لك صباط بوريقه كاع. اكيد من شكون انا في بيتي هنايا، وين سكون بيتي هنايا، بيتي كاع صبابطيه، نقدر لك للان صبابطيه كاع في بيتي، كاع في واحد نهارنا يخدم الصباط. حكيم ما تشوفش الصباط تاع فوردلو Moncassin، société تاع فوردلو Moncassin اللي كان يخدم فيها حميد ديكار. voilà حميد Sonipec تاع فوردلو ما كانش يخدم حميد ديكار. سي لا يا ولي يخدموا كاع، اللي يخرج معاه، يخرج معاه زوج صبابط كاع. سعيد جيون سعيد هو حكيم خدم حكيم وشاري من تم صباط حميد ديكا. لا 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 jamais خدمت مع حميد. حميد خدم في الصيدله، يخدم في الدواء حميد. لا صح عنده الحق حكيم، صح كيميس كان يخدم، حكم قبل ما يروح الصيدله. يا jamais حميد ولا غير غدوه ان شاء الله، غدوه ان شاء الله ولا غير. قولوا شكون اللي صباط سمعتي. لا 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 واسمك حكيم قادر هو اللي كان يخدم في pharmacie، ماشي حميد. ومن بعد ولا حميد قادر، انا شفت على قادر عبد القادر، قادر هو اللي كان يخدم في la pharmacie. شوف حكيم اللي كانوا يخدموا في Sonipec كان خويا سيدي علي، كان سعيد واسمه سعيد بوغوس. ايه خو عمر. كان زبير الروت. نعم كان زبير الروت. c'est vrai oui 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 oui. وخدمت مع تخرج، كان بن حبريه واسمه عمار، هو عايش في طاليان. كان خدمت بصح بسكسيك خدموا هذو ما دخل. حبيت ديكا ماشي راح المديه ومن بعد؟ ايه ومن بعد ولا؟ ايه راح المديه ودوكا هنايا. لا كان في المديه، راح المديه ولا ساكن بديه. كان يخدم في l'usine تاع الدواء كيما قال لك، l'usine تاع بارك الله فيك. ومن بعد ولا هنا في الحراش، من بعد ولا الحراش، من بعد ولا لهنا هبط ويسكن في الحراش. voilà على بالي. دوكا راه retraite حميد. حميد كان يخدم في complexe تاع مديه تاع الصيدله. الصيدله اللي ال vaccin. ما اتفقوا معاهم راه يخدم باش يبيعوا l'Afrique. دوكا يبيعوا l'Afrique. سمعت الجزائر قال يبيعوا l'Afrique، يبيعوا l'Afrique. سمعت الجزائر راح تمد لتونس ال vaccin اللي تجي ال vaccin تونس. مدت لها ماشي راح تمدلها، مدت لها كاع. اللي جابوه من الروس ما عطاوها، عطاهم شوية. والله يعاونوا. احنا نعاونوا، احنا الغرب، احنا الجزائر تعرف. جيران، عاون جارك. هذه هي الغالب. بصح لازم يبداو بشعبهم، بالشعب الاول، ومن بعدك باش الشعب ما حبش يدير، خاف. مالك قال لهم ديروا. او هنا الاشكال هو هنايا. مصطفى واش ديروا حكيم، ديروا حكيم ال vaccin، ديروا. مازال ما لحقش ليا انا، كي يلحق الاولين من بعد حنا زال. لا عبيت نقول لك نهار تجيك l'occasion، نهار يجي وقتكم ديروه ولا؟ ان شاء الله. ان شاء الله. انا نديرو ما على باليش، انا نشوف الناس اللي maladies chroniques، اللي âgés علينا، اللي هادو les prioritaires، واللي صحاب ال corps médical، هادو هما اللي راهم يديروا. حنايا مازال ما نديرش. انا عندي la tension ما نديروش والو. ايه كاين اللي maladies chroniques قال لك يسبقوا. حسن دير ال vaccin، دير ال vaccin حسن. اللي في عمرهم 65 سنة و les maladies chroniques حسن مصطفى يسينيلو. راهو بعيد حسن ولا ماشي يسمع. او يقرا les commentaires. لا يسمع ويرجع. مصطفى يسينيلو حسن. اللي دار ال vaccin باصا. ما ديروش مصطفى. jamais تحب لي الشر. même la famille، même la famille nothing. بعثوا زوج ولادي، بعثوا لهم براوات. هكذا. كيفاش؟ خلي هذا الحكومة تاعهم يقدروا بعد كي يموتوا الحكومة تاعهم ولادهم بعد نشوفوا تشتيو الحمى. صح شيخ، دوك انتم شيخ قاتل، دوك انتم يقدروا يجوا لكم المدارس يقولوا لكم يديروا كامل. oui اللي يخدموا مع الدراري، اللي يخدموا في اللي كيما نقول في الواجهة كاع يديروا. يديروا حمله. بصح c'est pas obligatoire. لا c'est pas obligatoire حنا في الجزائر، c'est pas obligatoire. لا entre 18 ans و 62 اللي ماشي obligatoire. الجزائر ماشي مشكل، الجزائر كاين معرفة تقدر ما ديرها، كاين معرفة. واش قلت لك 65 سنة الفوق هذوك اللي يديروا. الجزائر تقدر تفاهم مع الطبيب ولا ال infirmier يدير يعمرها بالماء، يعمرها بالماء ويدير. كيما دار بوتين عمرها بالماء دارها له. هذه هي. لا هذا الميكروب هذا راهم يديروا فيه تاع ال vaccin هذا. والله غير الانتر ماركا وال deuxième but برك. ماهوش يلعب فارس. هم يلعبوا الانتر، راهم رابحين deux. صافي هما يولوا premiers راهم. لا ولا الميلان يقعدوا premiers، يولوا كيف l'équipe. غدوه ان شاء الله. ما ربحوش. ليلة سعيدة. ان شاء الله خير. سلام مصطفى، كاع نروحوا كاع. السلام عليكم. طيب على خير. السلام عليكم. مالك مصطفى طاهر. السلام صح حسن. سلام. واش راحوا كاع؟